ثقتك بنفسك انهارت؟ أكيد. رحت جامعة وفشلت ورجعت، فحكيت أنا شكلي أكاديميا غير صالح. ضليتني أشتغل مطاعم طوال العشرينات كلها. نعم، أشتغل قرصون. ضياع، ما كنت أشوف أي شيء بمستقبلي، ولا عندي رؤية ولا عندي نظرة ولا عندي شيء. كنت عايش يوم بيوم. فقررت أدخل الجامعة من جديد بعمر 33. المشكلة إنه أنا بتخرج من الجامعة بقدم، ما حكوش معي. صحيح غلط. طيب ما التقديم هذا غلط. النوع التواصل هذا خطأ. ما حدا ملزوم يجيب لك وظيفة، أنت لازم تسعى لهذه الوظيفة. طيب إيش رأيك أنا بعطيك حساب أبغاك تقيم؟ خلص. أوكي. حسابك؟ لا حساب أيمن. صورتك حلوة. لأفضل تجربة استماع، اسمع هذه الحلقة من تطبيق راديو 8، وتقدر تسمعها بدون موسيقى لو تحب. كذا أنا برجعك في حياتك إلى بدايتها. طيب. ما أدري ليش حددت أن تخصصك الجامعي هو بدايتها، بس ودي أنك تكون هناك. وش خلاك تدرس طب أسنان؟ هل درست في الكويت ولا في الأردن؟ درست بالجزائر. لا إله إلا الله. وبالفرنسي. أنا مأكرم. هي كانت تجربة غير ناجحة، وكانت من الخيارات القليلة المتاحة لي. فبالنسبة لي كانت السعر أقل كذا، فحكيت أوكي خلينا نجربها. العائق كان اللغة الفرنسية. قلت يلا معلش خلينا نجربها. بس اكتشفت أن هذاك الوقت أنا ما كنت أعرف إيش بدي، ما كان عندي الوعي والنضج إني أحدد إيش مساري بالضبط. بهذيك الأيام لا كان في عنا إنترنت ولا في عنا تمارين ولا عنا شيء. 89 رحت على أمريكا، قصدي بال86 تخرجت من التوجيهي ودخلت 87 88 طب. تخرجت الثانوية في الكويت. أنا مولود بالكويت. نعم. فتخرجت وليش اخترت الجزائر؟ يعني ليش ما درست الكويت؟ لا، الكويت فيها جامعة واحدة كانت هذيك الأيام، جامعة الكويت. عشان تدخل جامعة الكويت لازم يكون معدلك عالي جدا. معدلي أنا يمكن كنت على الحفة بالمرة، فكان معدلي جدا متدني. فما كانت عندي خيارات كثيرة، فعشان هيك اخترت أنا طب الأسنان، لأن كانت سهل الدخول عليها وبسعر رخيص. فدرست طب الأسنان في الجزائر. ما درست طب أسنان. كانت محاولة لمدة 2 فاشلات. أنا ما درست طب أسنان، أنا مو طبيب. فرجعت بعديها للكويت وقلت خلص الجامعة ما راح تزبط عندي أنا. فهاي كانت المحاولة الأولى. شلون عرفت إن الجامعة بتنفع؟ بهذيك الوقت إن أنا رحت، أنا حاولت وفكرت إنه هذا هو المسار الوحيد للجامعة. وهي هذيك الأيام إحنا كنا بنفكر إنه أنت بعمر الجامعة، إذا اجتزت هذا العمر خلاص راحت عليك. فأنا هيك كان عندي اعتقاد، عمر صار 21 سنة وما نشعت مسار الجامعة، فخلاص راحت علي الجامعة. إنه أنت حسيت إن الطب مو في مكانك، ولا التخصص ما كان جيد، ولا أصلاً أدائك الدراسي كان ضعيف؟ أدائي كان ضعيف، اللغة كانت عائق كبير. ما كنت عارف بالضبط إيش التوجه اللي لازم أخده، فما كان في عندي إرشاد مثلا زي العالم. فرجعت أشتغل، بديت أشتغل. فين رجعت؟ رجعت للكويت وبديت أشتغل. بعدين إجت فرصة أخرى إني أروح أجرب أمريكا. فرحت قدمت على معهد إنجليزي توفل بألاباما وحصلت على القبول. الفيزا ما كانت سهلة، بس كان صار في نقاش. حكت لي كل أوراقك جاهزة، بس ما راح أعطيك الفيزا. قلت لها ليش؟ بتحكي لي ما في ضمان إنك ترجع. بحكي لها بس كانت لغتي كويسة. قلت لها هو منطقيا ما في ضمان إني أرجع. ممكن أروح هناك أدخل السوبر ماركت يصير في سطو مسلح وحدا يقتلني. ممكن أروح هناك أجيب علامات كويسة، تيجي شركة زي IBM تستقطبني، بس النية أروح أدرس وأرجع. ضمان ما أقدر أعطيك ضمان. فطلعت هيك، طلعت راسها بتحكي لي إذا بتجيب لي ورقة من شركة إنهم يشغلوك بعد التخرج بعطيك الفيزا. كان سؤال طلب تعجيزي جدا. قلت لها شكرا أوكي. رحت كتبت ورقة وبعتناها لصديق للوالد عنده شركة صغيرة وجبنا لها إياه.
عطتني الفيزا، تفضل هاي الفيزا. شكرا. فرحت أمريكا بفيزا دراسة؟ طالب. أخذت التوفل، علامة كويسة، رجعت ثقتي بنفسي، بس حكيت الحين مو دراسة، فدخلت. دقيقة معلش، فثقتك بنفسك انهارت؟ أكيد، رحت جامعة وفشلت ورجعت، فحكيت أنا شكلي أكاديميا غير صالح. أكيد. وليش ما استمرت هذه الدوامة في راسك إنه خلاص الأكاديمية مو بلي؟ ليش ما استمرت؟ لأن لما التوفل لما جبت الثالث على الدفعة كلها وكان في أعداد كبيرة، فحكيت أوكي أنا عندي مقدرة على الإنجليزي، عندي مقدرة على الدراسة، على الانضباط، بس الحين مش وقت الدراسة. فخليت الدراسة على جنب وبدأت أشتغل، لأنه أنا لازم أصرف على حالي كان. فما كملت يعني، خلاص أنت أخذت التوفل. نعم. وطلعت من الدراسة مرة ثالثة. نعم. مرة ثانية. حلو. فين رحت؟ أنا موجود بألاباما، اشتغلت مطاعم. بديت بأول مطعم صيني، بديت أغسل الصحون، بعدين بصبوي، بعدين ويتر. 4 سنين علموني إيش هو الانضباط. 4 سنين؟ 4 سنين أشتغل، علموني بالضبط. يعني إحنا كنا جايين من الكويت، ما عندنا روح العمل، ما عندنا الانضباط، مش متعودين أمورها. هم علموني، الصينيين علموني، وضليتني أشتغل مطاعم طوال العشرينات كلها. نعم. بتتكلم عن 19 سنين. نعم مطاعم. بدينا من صيني لإيطالي لأمريكي. ما شاء الله. كلها ويتر، أشتغل قرصون. بعدين تزوجت بعمر 30. وأنت لا تزال قرصون؟ وأنا متزال قرصون. بعدين اشتغلت بشركة IT بال30. شركة IT. بديت أنا كان عندي موقع، سويت موقع، كان في شركة من ياهو اسمها جيو سيتي، وكيف أعمل موقع، فسويت موقع لأن كان عندي دائما حب للإنترنت. وهذا الموقع أهلني إني أشتغل أصمم GIF، الصور متحركة. فأخذوني فترة، خلال الفترة التجريبية ما عجبتهم، فحكوا إن إحنا جربناك بس ما عجبناش. قلت لهم شكرا جزيلا. وأنا نازل على الكافتيريا آخر غدا شافني مدير IT، قال تعال تغدى معي. غديت معه، حكيت له هاي آخر غدوة. بكي لي ليش؟ بكي له هيك خلصنا. قال أتمنى لك التوفيق. قلت له شكرا. وأنا ماشي لفيت وجهه سألته، حكيت له ما بتحتاجوا حدا للقسم تبعكم؟ قال لا إحنا بدنا حدا. قال لي، قلت له أنا ممكن أكون مهتم. قال لي بتعرف إشي بالنتوركينج؟ قلت له ما بعرف، بس أنا بتعلم بسرعة. قال لي تعال بكرة، كان ويكند بكرة، والأمريكان إذا بشوف حدا بيشتغل بالعطلة يعني معناته هذا شغيل. فرحت. حكى لي طيب في هذا السلك ودي لي من هون لآخر الزاوية. قلت له أوكي. حكى لي بس اطلع السلم، حط لي في شيل هيك، حط. رحت سويت تك سويت. حكى لي أوكي you're hired. طيب. بعدين علمني الA+، علمني، هو صار معلمي، علمني كل شيء له دخل بالIT. وبعدين وداني، رحت من خلال الشركة دفعوا لي، رحت أخذت كورسات وتعلمت. لا إجا 9/11. طيب أنا بوقف عندها وبرجع شوي لل10 سنين هذه اللي في المطاعم. يعني أنا طلعت من الكويت، رحت درست طب، وما ضبطت معك، بعدين رجعت، بعدين يعني رحت إلى أمريكا وطلعت من أهلك. تعرف أحد في أمريكا ولا ما تعرف؟ لا، رحت بدون ما أعرف أحد. بدون ما تعرف أحد، ما في إنترنت يعني، أنت تروح كذا. وألاباما يعني اخترت من كل العالم. شوف ألاباما مظلومة ترى. ألاباما السمعة حقيقية. فكيف كانت يعني كيف كنت تشوف هذه 10 سنين من حياتك؟ يعني هي نمو لشخصيتي كانت. ما كان عندي توجه. أنت تقول الحين نمو. نعم. بعد ما شفت بس أنا ذاك كيف كانت يعني؟ هل كنت تشوف ضياع؟ ما كنت أشوف أي شيء بمستقبلي، ولا عندي رؤية، ولا عندي نظرة، ولا عندي شيء. كنت عايش يوم بيوم وعلى طبيعتي صراحة. بس هاي المشاكل والأخطاء اللي ارتكبتها وأنا بالعشرينات هي اللي صقلت شخصيتي. الحين أقدر أقول الكلام هذا يعني. كنت راضي فيها وكنت تتوقع أنه هذا شكل حياتك بينتهي عليه، ولا كنت لا.
كان عندي دائما شعور داخلي إني أنا حكون أفضل من هيك دائما. نعم. كان هذا الشعور دائما موجود، مرات يقل مرات يكبر، ولكن كان عندي شعور إن أنا حكون أفضل من هيك. اوكي. طيب نمشي 2001، وش اللي حصل؟ سبتمبر 11. يوم من الأيام أنا دائما لما باجي على العمل بشيك الإيميلات، بعدين بطلع على قسم المبيعات. أنا كنت الشخص الآي تي الوحيد اللي بيساعد الموظفين المبيعات، عندنا 400 موظف مبيعات بكل الأمور التقنية تبعتهم، تلفون وكمبيوتر. فكنت أكثر شخص محبوب بالشركة قبل 9/11. بعدين يوم من الأيام طلعت أشيك عليهم، بصبح عليهم وكذا، ما في ولا حدا قاعد على المكتب. إيش في؟ فبدور هيك، كان في عندنا غرف استراحة فيها كل غرفة فيها تلفزيون، كلهم داخل الغرف. فبحكي لهم إيش في؟ ولا واحدة طلعت علي بتحكي لي خالد أنتوا ليش بكرهونا؟ مين بكرهونا؟ أنا ما بكره حد. فهاي كانت المصيبة. بعد أسبوعين كنت برا. بعد أسبوعين طلعوني من الشركة، حكوا إحنا عم نسوي تقليص الموظفين وكذا، وخالد كان واحد منهم. فهاي كانت، أنا شوف يعني أنا كنت ماشي بهذا المسار اللي هو الآي تي وبتعلم وكذا وبشركة. يمكن كانت هاي شوية منطقة راحة لإلي، ولكن لما طلعوني طلعت وصرت أشتغل لحالي، ودخلت بمحلات الموبايلز، وبعدين فتحت محل موبايل لإلي مثلا. بس هذا خلاني أنزل شوية لتحت من المستوى تبعي. بعدين لما إجاني أولاد سألت حالي، الأولاد لما يكبروا أبوهم إيش البنش مارك تبع أبوهم؟ شو الحد؟ إنه عنده توجيهي؟ لا، أنا بدي إياهم يكونوا يطمحوا بشيء أفضل من هيك. فقررت أدخل الجامعة من جديد بعمر 33. أنت شايف اللي صار بالشركة الآي تي كويس لإلي. هو وقتها ما كانش كويس، ما كنت شايف إنه كويس، ولكن هو اللي دفعني إني أنا أطور من حالي من خلال دخول على الجامعة. فبدأت الجامعة بعمر 33، دخلت بكالوريوس إدارة أعمال، خلصت دخلت ماجستير إدارة. بعدين حكيت خلص بكفي أمريكا. بعد 18 سنة تركتها. طيب بس إنك ترجع للجامعة عمرك 33 يعني قرار مو سهل، مو كان سهل. كان عندي محل بزنس، بخلص المحل الساعة 5 بروح باخذ، أنا أخذت أدلت ستدي، فببدأ الكورسات الساعة 6 ل9 كذا، بس كنت أداوم وأخلص. بس يعني كنت وقتها كان عندي نضوج فكري إني ألتزم وإني أضلني موجود ومتواجد، وكان دراسة وجبت علامات كويسة يعني الحمد لله. طيب يوم خلصت بكالوريوس ما قلت أبوقف خلاص؟ ليش أخذت الماجستير؟ لازم. أنا بدي أخذ كمان، ما بدي أدخل وأنافس الناس بنفس البكالوريوس، لا أنا بدي أعلى شهادة إن تمكنني. مع إني قبلها كنت دائما أحكي أعزي حالي إن أنا ما كنت داخل جامعة. إيش الشهادة هتعمل؟ يعني إيش الفرق؟ يعني كنت لما أسوي محادثة على الإنترنت مع أشخاص PhD والدكتوراه، كنت أحس إن إحنا تقريبا نفس الليفل. يعني أنا عندي الكم المعرفي من الأخبار من تقريبا متساوي، فأنا ما شايف إنه الشهادة حتأثر. كنت دائما هيك عندي هذا الشعور، بس هذا كانت أعذار. وبحكي لك هلا السبب إيش الشهادة سوت. لما رجعت على الكويت، بعدين رجعت على الأردن. بالأردن إجت فترة كنت شغال مع شركة كويتية، أمور تمام، المعاش تمام، كل شيء. بس إجت فترة بحياتي حكيت خلاص، طب أنا لازم أوقف كل شيء بحياتي وأسوي تحول. إيش هو التحول؟ إن ما راح أعمل أي شيء إلا إذا أنا متأكد إنه حيجيب لي السعادة، إنه حيخليني سعيد وأنا أشتغل. ما بدي أحس إني أنا مضطر أعمل هيك، أنا مضطر أعمل هيك. فصار هذا التحول. وقفت العمل مع الشركة، ما كنت شايف وين بدي أروح. فحكيت طب إيش بدك تسوي خالد؟ إيش حكيت؟ أنا هلا بحب السوشيال ميديا بالكلام 2007 2008 2009، بس مش عارف إيش بدي أعمل بالسوشيال ميديا. فمن نظرتي للغرب على السوشيال ميديا وإيش عم بيعملوا كذا، شفت إنه صار في عم بيطلع مختصين عم بيحكوا عن البيرسونال براندينج وبناء العلامة الشخصية. حبيت هذا الموضوع، صرت أدرسه، صرت أتابع ناس بنفس الموضوع، صرت أحكي عنه.
فصار عندي بحساباتي على السوشيال ميديا صرت أنزل محتوى تعليمي، فكنت نشط بمحتوى تعليمي. أنا الناس بالسوشيال ميديا لسه عم بيكتشفوها وخطاباتهم وتواصلهم بيختلف يعني. هاي الحركة صادفت إنه في عنا بالأردن بالحكومة صار إجا رئيس وزراء وحب إنه يعمل قسم تواصل بمستوى عالي، وصار يجيب ناس من القطاع الخاص. ضل في مسمى وظيفي واحد، كلام نحكي بال2009، مسمى الوظيفي اللي هو ديجيتال ميديا دايركتور، رئيس تنفيذي رقمي. هذاك الوقت ما في ولا واحد عنده خبرة ولا في جامعة بتدرس بهالكلام، بس كل ما كانوا بيسألوا سمعوا اسمي مرتين. في ما بنعرف، بس في شخص على التويتر ولا في شخص على الفيسبوك عم بيحكي بشكل تعليمي غير الناس التانيين. اوكي خلينا نجيبه نشوفه نتقابل معه. لما جابوني وقابلوني نجحت بالمقابلة، بس ما كنت ممكن أحصل على المنصب بدون الماجستير. فهمت؟ كان شرط أساسي؟ أكيد. أنت دايركت الليفل بالحكومة ما راح ياخدوا بكالوريوس، حياخدوا أكيد إشي ماجستير أو أعلى. فأنت بتقول الحين أنه مهما كانت مهاراتك، مهما كانت قدراتك، عدم وجود الشهادة لن يوصلك إلى أي مكان عالي. أنا بحكي لأولادي إذا أنت عندك توجيهي هاي فرصك، أنت بتلعب بهذا الحيز. توجيهي اللي هي الثانوية صح؟ ثانوية. إذا عندك شهادة بكالوريوس صارت فرصك هيك. إذا عندك ماجستير أنت بتلعب هون، فليش أنت بتضيق على حالك؟ إذا دكتوراه ممكن تروح أكاديمي فأنت حددت حالك أكاديميا الحين. فليش تحدد حالك بالفرص؟ في ناس بنجحوا عندهم توجيهي ونجح وأخذ تخصص وتعلموا لحاله ونجح، ولكن هاي نسبة قليلة جدا مش للجمهور العام. وأولادك أعمارهم كم؟ 23 و21 و11. ما شاء الله. اللي عمره 23 إيش تخصصه؟ ليلى ماركتينج تسويق. 21 إدارة أعمال. كيف اختاروا تخصصاتهم؟ شوف هم ليلى مثلا عندها مهارات تواصل عالية جدا، شاطرة بالسوشيال ميديا وهي طالعة عليه. عمر يعني لساته عم بيحاول يلاقي حاله، فشاف إنه هذا التخصص هو الأنجح له في الوقت الحالي. ناتالي لساتها صغيرة. أنا أتوقع أن عمر الله يحفظ لك يعني هو المثال لكل الناس، أنه يخلص الثانوي عمره 17-18 ما يعرف شو يبغى في الحياة، وفجأة يضطر أنه يدخل الجامعة اللي على الأرجح أنه بيختار التخصص اللي بيحدد مسيرة حياته المهنية بالكامل. وش يسوي يعني؟ وش الشكل المثالي؟ وش كنت تنصح عمر يعني؟ شوف هلا مثلا الجامعات الكبيرة مثلا فيهم قسم موجود أونلاين موجود حضوري، إنه ممكن تروح تكلم مع التوجيه هناك وبساعدك بمعرفة إيش المجال اللي ممكن تتخصص فيه. فهاي أول شغلة ممكن الناس يعملوها من خلال الجامعات الكبيرة. وفي بعض الجامعات تعرض هاي الخدمة مجانا لأي شخص آخر، مش شرط يكون بالجامعة. أنا نصيحتي للطلاب وبدي الأهل، نصيحتي لأهل الطلاب مش للطلاب، إنه يعطوا مساحة لأبنائهم. إذا الطفل إجا حكى لك بعد التوجيهي بعد الثانوية أنا بدي أخذ سنة إجازة، خليه يأخذ سنة إجازة، خليه يأخذ جابير، ما في مشكلة. لأنه إحنا عندنا الفكر التقليدي إنه السنة الأولى لازم تكون بعمر 19، السنة الثانية غلط. يعني ما أعتقد إن هذه يعني حقيقية. فمرات الطفل حاب إنه يسافر، حاب إنه يأخذ استراحة، حاب إنه كذا، خليه وبعدين هو بقرر لحاله. ومش غلط، في ناس كتير مثلا بخلصوا سنة ثالثة مثلا، أكتر شيء قسم الصيدلة سنة ثالثة بعدين بيحكوا مش هذا اللي بدنا إياه، ما في مشكلة غير. يعني هاي السنوات اللي راحت عليك ما تعتبرها راحت عليك، يعني اعتبرها إنه أنت هاي تأسيس للي أنت بدك إياه. كان لازم تأخذ 3 سنوات جامعة عشان تلاقي اللي بدك إياه. فما حدا يفكر إنه أنا راحت علي سنة ولا راحت علي سنتين، عادي خلت تروح لك سنة.
يعني هاي مش سنة، هاي اعتبرها استثمار لإلك. فبس بس صعبة يعني، مو بسهلة يعني. أنت تقولها كذا يعني بهذه السهولة. أنا لو ودي ياخذ سنة ما في مشكلة يعني، نظريا أنا أقدر أوافق أقول لك تمام. بس هو أنا بالنسبة لي يعني كأب أشوفه أقول هذا، حتى أنت كنت تسميه طفل يعني، بس يعني مو طفل بس يعني صدق يعني مش عنده من تجارب في الحياة ولا شيء، نعم. وما يعرف مصلحته. فليش أسمح له أن سنة كاملة وقد تعطل أو تقلل فرص قبوله في الجامعات؟ أحكي لك ليش. فلن أسمح له يعني. أحكي لك ليش. أنت عندك أولاد؟ لا. أوكي، الله يعطيك إن شاء الله عن قريب. هلا الجيل الصغير غير جيلنا. إحنا، أنا بسمينا إحنا لاجئين رقميين. إحنا دخلاء على عالم رقمي، هم مواطنين رقميين. إحنا المعلومة ما كانت حاضرة عندنا، هم المعلومة حاضرة عندهم. عندهم نضج. جيل زد عندهم نضج أفضل من نضج لما إحنا كنا بأعمارهم. فلازم طريقة التربية وطريقة التوجيه تختلف عن قبل. لازم تعطيهم مساحة، لازم تعطيهم شوية قيادة. ومعلش في شغلة مثلا بالريادة بسموها اخطأ الآن، فيل فاست، اخطأ الآن. معلش خليهم يخطأ، أنا بدي يخطأ الحين. لما يخطأ الآن بتعلم أسرع. يعني اعتبرها زي كأنه ما بدك إياه يكون مثلا بشكل ممتاز وكل الأمور كلها تمام، وبعدين لما يكبر مثلا بدي يجرب، بعدين بيكتشف إنه لا، أنا هذا كان كله خطأ وصار في عندي تروما. خليه يخطأ الحين، ما في أي مشكلة. ما في أي مشكلة. ما في أي مشكلة. أوكي. طيب أنا الحين بخلي عمر بروح لليلى. أوكي. ليلى، أنت تشوف أنها اختارتها لأنك أنت حسيت أنها قريبة من التسويق وكذا. نعم. ففي كثير يعني، فهي واضح أنها بهذا الصورة هي اختارت شغفها. ليلى اختارت شغفها. نعم. جديد على الرياض. الحمد لله على السلامة. في أول يوم لك في الرياض تتعلم أشياء كثير منها وعنها، وبتكتشف أن الرياض مدينة الخيارات وأكبر مصدر للموزات. ممكن يضيع يومك وانت تبحث عن موقف، دور موقف، أو تقدر تكون صاحب موقف، تسكن قريب من كل شيء أو كل شيء يصير قريب منك. تقدر تعيش في دارك أو تتعرف على جارك. تقدر تسكن في مكان عادي أو تسكن في صف مجتمع يلبي احتياجك ويسبق توقعاتك. شلنا الموسيقى. الآن إحنا عندنا مكتبة البودكاست، كل برامج البودكاست تقريبا 4 مليون. أي حلقة تنزل جديدة في أي مكان في العالم نقدر نعرفها خلال 5 دقائق من نزولها. ناخذها بعدين نرسلها لمدير الذكاء الاصطناعي، يستقبلها، يبدأ بعملية الحوسبة، يفصل الموسيقى عن الصوت، يرسل لنا مرة أخرى الحلقة إلى ستوري سيرفر، إلى مكان التخزين آخر، بعدين نوديها للتطبيق. تقدر تجرب الميزة في تطبيق راوديو 8، الرابط في وصف الحلقة. في حلقة سابقة كانت مع نايف الفهد، يعني ما هو يعني 25 سنة في الموارد البشرية وتجارب عديدة. كان يقول يعني لا تبحث عن شغفك، شغفك مو يأكل عيش، دور وش متطلبات سوق العمل. صح. فتتفق معه؟ شوف، أنا بحبش أحكي للأمور، أخذ الأمور بتطرف هون ولا هون. أنا ضد إنه اترك الوظيفة ونط على مشروعك الرياضي، ضد الموضوع هذا، لأنه كل شيء له فائدة. الوظيفة بتعطيك الأمان، المشروع الريادي بيعطيك النمو السريع. حلو، بس نسبة النجاح هنا مش كبيرة، وهنا نسبة النجاح كبيرة، بس النمو ما راح تحصل على النمو اللي بدك إياه. فمن هنا في عندي نقطة بحب أحكي أشاركها معك، اللي هي كل واحد فينا يفكر فيها بطريقة وسطية. أنا بدي الأمان وبدي النمو، بدي التنين. طيب أوكي، كيف ممكن أخذ من التنين؟ أنا بحكي أنا الجهد تبعي اليومي مش 9 ل5. أنا الجهد تبعي اليومي ممكن يكون من 9 ل7. طيب 9 ل5 أنا أعطي له الوظيفة، ضل في عندي أنا طاقة 2 ساعة. طيب هاي الطاقة 2 ساعة بدي أسوي برنامج بسميه وقتي أنا. حلو، أسوي جرد يومي. إيش الأمور اللي أنا بعملها يوميا؟ خلينا نفرض إن أنا كل يوم بطلع مع أصحابي نلعب شدة 3 ساعات.
منيح أنا بتطلع مع أصحابك ممتاز، 3 ساعات شوي كتير، أعطيني منهم ساعة، لعب ساعتين أعطيني ساعة، حلو. خلينا نحكي مثلا أنا بسوق من البيت للدوام مسافة طويلة وفي زحمة ومش عارف إيش، فكر بطريقة تختصر الزحمة، تختصر المسافة، أعطيني نص ساعة. فجمع ساعتين لإلك يوميا، حلو، وسميهم وقتي أنا، هدول ساعتين لإلك فقط، مش لحدا آخر، مش لأبنائك، مش لعائلتك، لإلك فقط. هدول لازم تستثمر فيهم. هل أنت رجل أو شخص صباحي أو مسائي؟ صباحي بتحب تصحى بدري، مسائي بتحب تسهر. الساعتين هدول إما تستغلهم قبل ما يصحوا أهل البيت أو بعد ما يناموا أهل البيت، وبتستثمرهم بحالك. قراءة، تعلم لغة، تعلم مهارة، بناء المشروع الريادي تبعك، الفكرة نميها. اقعد وانت خلال انت وظيفتك ابني بالمشروع، أسس للمشروع الريادي وللفكرة تبعتك من خلال هدول الساعتين لمدة سنة، سنتين، 3. الحين انت عرفت، صار عندك رحلة بناء الذات، ايش نقاط القوة الموجودين عندك، ايش ممكن المشروع الممكن يجيب لك دخل، ايش الخدمة ممكن تقدمها، ايش المنتج ممكن تصنعه. وصار في عندك تجارب عملتها ببلاش، بنيت سمعة، بنيت شوية جمهور، صرت شوية تدفع ناس مقابل الخدمة هذه وانت لساتك على رأس عملك. أول ما صار عندك في دخل مستمر ممكن تنتقل. فأنا مش أنط فجأة على مشروع ريادي ولا أضلني بالوظيفة لطول عمري بدون ما أنا أفكر بأمور أخرى بس. فهذا إذا أنت أوريدي صرت موظف أو حتى ممكن أنت طالب، إذا كانت عندك فكرة ممكن نضيف ساعتين يعني فكرة بالضبط. الساعتين. بس يعني إذا بنجلس في هالفكرة الحين مو كل الناس يعني هي تتطلب انضباط عالي، تتطلب أن عندك فكرة، تتطلب عندك بعض الأشياء، بس أليس من المنطقي أنه أغلب الناس لم يخلقوا أنهم يكونون ريادي أعمال؟ لا، مش كل الناس. في ناس وأنه مو عيب يعني. في ناس بدهم موظفين ممتاز. في ناس عندهم إني أنا النمو تبعي أخليه بالسلم الوظيفي تبعي. مثلا في شخص ممكن يبدأ كمثلا موظف بمستوى عالي، مستوى معين، ويحكي أنا مثلا أمنيتي أصير مدير قسم، أمنيتي أصير مدير شركة، أو خلاص ما في مشكلة، هون النمو تبعه يكون بالمسار الوظيفي، ما في أي مشكلة. وهذا يعني مو بس إنه ما في مشكلة، هذا يعني هذا مطلوب ومهم يعني. أكيد. فإذا بناخذ هذا المسار فهو يبدأ بالمسار المهني من تخرج من الجامعة والتحاقه بأول وظيفة. نعم. الآن أنا طالب في الجامعة، هل من المفترض أني أبدأ أشتغل وأنا طالب في الجامعة، ولا بعد ما تكون بعد ما أخلص الجامعة وتكون فترة الجامعة بين التركيز على الدراسة للتحصيل علمي أعلى وتوسيع مداركي في تخصصي؟ هلا إذا أنت مش محتاج تشتغل ما في مشكلة أنك تضلك بالجامعة وتركز على دراستك. في أمور أخرى، في مشاريع، في أنشطة تطوعية، في تدريب في شركة. فأنا بنصح طلاب الجامعة إنه يبدوا يشوفوا، لأن مثلا أنا بحكي للطلاب الجامعة لما تتخرجوا التعليم موقف، التعليم الحين رح يبدأ في التعليم، خصوصا التعليم الذاتي. فأنا عندي الأساسيات وعندي الشهادة، هاي بعتبرها أساسيات فقط. هلأ بدنا نروح نحو التخصص، فلازم تشوفوا إيش المهارات اللي مطلوبة للتخصص تبعكم، تحاولوا إنه تدرسوها وتطوروها. بالنسبة خلال أنا طالب جامعة، أنا هلأ نصيحتي للناس، أنا بحكي لهم الكلام هذا مش موجود على لينكد إن بالغرب، بس أنا بحكي لهم عندنا إحنا اللينكد إن بالوطن العربي، ابدوا ببناء العلامة الشخصية تبعتكم. من متى؟ من الجامعة. من الجامعة؟ من الجامعة. ليش؟ أنا إذا عندي علامة شخصية هذا إرث لإلي، أنا عم بستثمر ببناء اسم وسمعة رقمية لخالد أو للطالب الجامعة. لما أدخل الوظيفة ممكن أخسر وظيفة، لما أدخل المشروع مثل المشروع ما ينجح، ولكن العلامة الشخصية حتضلها ماشية معي وين ما أروح. فإذا بديت أستثمر فيها من الجامعة راح أكون هاي السمعة، وهاي حتساعدني بفتح أبواب كثيرة. فأنا ممكن إنه أبني هاي العلامة الشخصية من خلال إذا ما بدي أصنع محتوى، من خلال إني أتفاعل على المحتوى. يعني اللي أقل من صناعة المحتوى إني أتفاعل على المحتوى. ممكن أروح على لينكد إن، أبني لي قائمة مثلا أنا توجهي بالجامعة مجال دراستي، خلينا نحكي التسويق أو مثلا الاتصالات أو مثلا الحكومة، مهما كان مجال دراستي،
أروح أبحث عن الحسابات النشطة الكبرى على اللينكد إن في البلد اللي أنا فيها في التخصص اللي أنا فيه تقريبا، وأشوف المحتوى تبعهم وأصير أنا من المعلقين عندهم. أنا بعلق عندهم لما بنزلوا محتوى، بعلق عندهم، بتفاعل معهم، بنزل، فبصير في بيننا إيش حوار. هم أصلا عندهم فضول، مين هذا الشخص اللي بيعلق عندي مرة ومرتين، خليني أزور حسابه، أخذ نبذة عنه، إيش بيعمل، إيش الخلفية تبعته. تجي هنا مشكلة. طيب ليش المشكلة؟ بيدخل حسابه ما عنده شيء. لا إحنا ما حكيناش بتطوير الحساب. اي لا، لأن بس انه طالب في الجامعه، يعني ما عنده ايش بيكتب. انا بيكتب انا طالب. لا بيكتب. في انا عندي مجلد مجاني للطلاب الجامعه. هلا طالب الجامعه صحيح هو ما عنده قسم خبره مهنيه، ولكن بعوض عليها باقسام فرعيه اخرى، مثل انشطه تطوعيه، فبثبت انه هو عنده روح الفريق، وايش كان دوره بالفريق، وهل حقق المشروع تبعه ولا لا. فاول شيء الانشطه التطوعيه. ثاني شيء اي مشاريع جامعيه سواها. انا كنت سويت هذا المشروع، كان معي 1 و2 و3، دوري في الفريق كان 1 2 3. فعندي البروجكتس، عندي المشاريع، وعندي الانشطه التطوعيه، وفي عندي كمان بروح بجيب، اذا اخذت اي كورسات بكتب، إذا أخذت أي شهادات خارج الجامعة برضو بكتب. فعندي 4 أقسام فرعية، وبشوف مين من الدكاترة عندي معهم علاقة كويسة، بسألهم لو سمحت أنا عندي بنيت حساب على اللينكد إن وحاب أشوف إذا ممكن تكتب لي توصية. كده بكتب لك، بروح ببعث له طلب توصية. صاروا 5 شغلات. فأنا بعزز حسابي على اللينكد إن كطالب جامعة من خلال الأقسام الفرعية والتوصيات من الدكاترة. وكيف أخلي صفحتي تبدو جيدة؟ يعني هل أكتب اسمي بالعربي ولا بالإنجليزي؟ وش الوصف اللي أكتبه تحت اسمي؟ ممتاز. يعني عادة يكتبون أني طالب في جامعة من الرشوة. هل نعم. هذا أنا بس بالنسبة لي دائما إذا شفت أحد يعني ما أدخل لينكدين كثير، فمثال جيد. بدنا نغير الموضوع. مستثمر في لينكدين. مستثمر بلينكدين. طيب لا بس فما أدخل لينكدين كثير، بس لما أشوف أنا حساب خصوصا الطلبة يعني لا شعورية اللي يجي بالي إني أتجاهله مباشرة. أول شيء أي حساب بدون صورة هذا ما انتبه له. بس إذا كتبني طالب في الجامعة يعني ما على طول يعني أتجاهله تماما. خلاص عيني. ليش؟ ما أدري. بس ما ممكن يقدم لك شيء، أو ما أو شوي لساته مجهول، مش معروف إيش تخصصه أو توجهه. ما جذبني، لأن هذا أغلب الناس. أنا بقول لك ليش، يعني يمكن هنا في حالتي كموظف ما أشوف إنها خيار قدامي أصلا. يعني لا يمكن إني أوظف أحد طالب في جامعة. أكيد. يعني ما بعني، يعني يبغى يدخل حسابه بعدين أدخل حسابه وأشوف إيش جالس يسوي. مش حساب مستهدف لك. ما بعني، يعني ما بعني شيء. بالضبط. فصدق دائما هذه أحسها يعني نقطة ضعف، يعني على طول يطير يعني. أكيد صح، وأنا معك. فأعطيتك يعني بعض المشاكل اللي تجي في بالي من لينكدين. فكيف أخلي صفحتي؟ رح نحلها، بس إذا حليناها حتكون متواجد بشكل نشط على لينكدين. أبشر. طيب هلا دائما ننصح طلاب الجامعة ما تكتب إنك أنت طالب. ليش؟ لأنه تقنيا مدراء التوظيف لما يبحثوا يعملوا بحث من خلال حسابهم البريميوم اللي هو الكريتور لايت، ما بيبحثوا عن طلاب، بيبحث عن مسميات وظيفية. فأنت مهما كان مجال دراستك، خلينا نحكي أنت بتدرس حقوق، تكتب أطمح لأكون محامي، aspiring lawyer. كلمة هذه لازم تكون موجودة بالهيدلاين تبعك، بالنبذة تبعتك، على أساس تظهر بنتائج البحث لما المدراء التوظيف يبحثون عن المسميات هذه. أوكي؟ بعدين بالأباوت بالموجز تحكي قصتك، إن أنا طالب بخلص بهاي السنة وكذا، ما في مشكلة. هلا إحنا ليش حكينا عن النبذة الهيدلاين؟ ما بسمي عنوان الحساب. عنوان الحساب مهم جدا. ليش؟ لأنه إذا بترجع لمقابلة التوظيف بحكي لك لما أول ما حدا يدخل على الغرفة لمقابلة التوظيف يتم الحكم عليه من أول 7 ثواني إنه ما راح يزبط، أو والله ممتاز، وباقي الوقت يتم استخدامه لتأكيد أو تفنيد هذا الحكم اللاشعوري. نفس الشيء على اللينكد إن. أول شيء يظهر من معلوماتك للجمهور قبل ما يزوروا حسابك 3 شغلات: اسمك، الصورة، وعنوان الحساب.
عشان هيك أنا بهتم بهدول بتفاصيلهم. مثلا الاسم لازم يكون بالإنجليزي. هلا بنحكي عن العربي بعدين. الصورة لازم تكون صورة الرأس، مش صورة نص الجسم ولا الجسم. ولازم تكون لابس لباس ملائم لبيئة العمل اللي أنت حابب تشتغل فيها. ولازم تكون بجودة عالية وخلفية غير مشتتة وابتسامة مشرقة. تفاصيل، لأن الابتسامة بتفتح فرص، تجذب ناس. شايف التفاصيل البسيطة هذه تفاصيل بتساعد بالناس بزيارة حسابك. بس إيش تقصد إن الصورة ملائمة للوظيفة اللي أنت تطمح لها؟ اللباس. إيه يعني إيش تقصد؟ يعني مثلا أنا نفرض إني أنا بدي أشتغل ببنك مثلا، أكون الصورة أكون لابس بدلة. مثلا البنك أكون لابس بدلة، ما أكون لابس كاجوال كتير وكذا. الابتسامة بتجذب الناس لزيارة حسابك. حتضيفني على اللينكدين. أول شوف النقاط اللي أنت قلتها وطبقها بحسابك. وبعدين العنوان الحساب لازم أول شيء يكون المسمى الوظيفي مع اسم الشركة إذا هو موظف. بعدين نحط أهم مهارتين تقنيات، وآخر شيء القيمة المضافة. أنا إيش قاعد أقدم، إيش القيمة تبعتي من خلال عملي معكم مثلا. طيب هدول 3 شغلات هم الانطباع الأول مالك على لينكد إن. لما أنا أتابع شخص ولا أتفاعل عنده رح يشوف هدول 3 شغلات، على أساسها هو بقرر يزور حسابي ولا لا، وممكن نحكي عن باقي تفاصيل الحساب هناك. طيب أنا طلع لي حسابك أو شيء إنه بالعربي مش بالإنجليزي، لأن أنت فاتح اللينكدين بالعربي. فوالله إنك خبير والله. لسه ما بكون داجيك من الموضوع العربي الإنجليزي. اللينكدين فيه لغتين، ممكن نضيف أكثر من لغتين، فمهم يكون عندك نسخة بالإنجليزي للإنجليزي ونسخة بالعربي للعربي. طلعت بالعربي بعد. شايف كيف؟ أنا خالد الأحمد راح أساعدك بتطوير جودة حسابك على اللينكدين للحصول على فرص أفضل. هذه الخدمة عشان تساعد الناس كيف يلفظون اسمي للغير الناطقين باللغة تبعتي، ولكن أنا استخدمت للتسويق لخدماتي. عجيب والله. طيب ابتسامة مشرقة. في عندك الصورة اللي في الخلفية هذه أكبر مساحة عقارية تروج لنفسك. فممكن تحط أنت إيش القيمة المضافة، مين العملاء المستهدفين تبعونك، إيش بعض الإنجازات اللي عندك. أوكي. طيب فالحين أنت قلت إنه يحطه فتنصحني يحطه باللغتين؟ نعم. أوكي. خصوصا السعودية اللغة العربية لها قيمة عالية جدا. لما نحكي الإمارات خليك بالإنجليزي. السعودية أنا مثلا حسابي بالإنجليزي الإعدادات، ولكن أنا كل محتوى اللي بصنعه بالعربي 100%. أنا عندي شيء مهم جدا. طيب بالحين أنت بتحط الحساب، الاسم، الصورة. بس لحظة شوي، يعني ما تفكر فيها هيك بشكل سطحي. تفاصيل بكل قسم. عطني تفاصيل. تفاصيل بكل قسم. هلا نرجع لللينكد إن. كانت منصة توظيف، بدت تعرف إنه لينكد إن أقدم منصة اجتماعية، أقدم من فيسبوك وإنستغرام وتويتر كلهم. ولكن لما تم الاستحواذ عليها بال2016 من قبل مايكروسوفت تغيرت، صار فيها تحول، والآن صارت منصة لبناء العلاقات. أكبر قاعدة بيانات بالتاريخ موجودة على اللينكد إن، ففيها كتير مزايا. فإحنا حكينا عن الانطباع الأول أول شيء. بعدين في عندك الأقسام الأخرى، مثلا في عندك زر تحت العنوان الحساب اللي هو open to. أنا ممكن أبحث عن وظيفة، فبحط كل المسميات الوظيفية اللي أبحث عنها. فإما أني أنا أوظف أو أني open to work أو بالضبط 3 شغلات. إما أبحث عن وظيفة، أبحث عن موظفين، أو مقدم خدمات. أوكي. طيب تبغون نتكلم عن هذه ال3؟ ممكن. طيب عادة إذا شفت أي أحد حاط إنه open to work، جايك لحظة شو جايك معلش بس يعني زي لحظة جايك هنا. هلا بالنسبة لأني أبحث عن وظيفة، نحن ندخل بهذا القسم، فأنت بتحط كل المسميات الوظيفية اللي تبحث عنها. حلو. بعدين بتحط المدن اللي أنت مستهدفهم. بعدين بتحكي إذا أنا أبحث عن وظيفة الحين ولا وقتي مرن، يعني أنا مش مستعجل فيها الخيار. آخر شيء عندك خيارين مهمين. واحد إنه أنا أظهر إني أنا باحث عن وظيفة فقط للريكروترز، نظام الريكروترز البريميوم، وما يبين أنا باحث عن وظيفة ولا في فريم.
وواحد ثاني إني أنا باحث عن وظيفة لكل الحسابات، وفي إطار إني أنا باحث عن وظيفة. ففي مدرستين بهذا الموضوع، أنا أحط إني أنا باحث عن وظيفة ولا ما أحط. إظهارها أنا بنصح طلاب الخريجين الجدد وطلاب الجامعة يظهروها. أوكي. ولكن أي شخص واحد على رأس عمله أو عنده خبرة على الأقل 5 سنوات ما يظهرها، يخليها بس للريكروترز. طب ليش تقول ما يظهرها؟ لأن بيبين إنه هو جاي من ناحية ضعف، فيها شوية احتياج وضعف، وما بقوي علامتك الشخصية. فهذا اللي كنت بقول لك، هذا الشعور أكيد. سويت أتأكد منه، هذا الشعور يجيني أكيد. يعني حتى لو كان صديق يعني يبغى يحطها، أقول له يعني دور لأي طريقة وظيفة غير هذه. أكيد. لأن كل أحد بيشوفك بيحزن عليك ولا ما بيوظفك ولا بيحسن فيك مشكلة، يعني ما أخذت انتباه جيد. أنا ضد في بعض الاستخدامات إنه حدا بحط سيرة ذاتية كمنشور وبحكي بستنجد بالناس إنه كل إعجاب تعمله ممكن يجيب لي فرصة. إحنا مش جايين نشحد يعني. حلو. الحين هذه النقطة الثانية اللي هي العلامات اللي تحطها أو نعم. الوضع اللي أنت تبغاه. أكيد. وش القسم الآخر؟ بعدين في عندنا قسم مثلا الموجز اللي هو ممكن تسرد قصتك. توقعتك متخصص لينكدين بهذا الشكل. تفضل. فالموجز يعني أقول لك تتكلم عن حياتك ما كنت تتكلم بهذا الانطلاقة. لعبة صغيرة. انطلق. فالموجز ببينوا بس أول 4 أسطر. ما راح يبين كله. فأنت هون عندك فرصة إنك عندك صار مهمتين. أول مهمة المتصفح وهو بتصفح حسابك إنك تجذبه وتخليه يوقف التصفح، هاي أول مهمة. ثاني مهمة الموجز اللي هو هذا الأباط. لا لسه تحت اللي هو كمان الأباط. أيوة نبدأ عنه. فهدول 4 أسطر. صح 4 أسطر. أول واحدة أول مهمتها إنه تخليه يوقف التصفح، والمهمة الثانية تصنع عنده فضول إنه يضغط على رؤية المزيد. فلازم تحط إما إحصائية أو مقولة مهمة تخليه يوقف التصفح، وبعدين تحكي شغلة إنه تثير الفضول عنده إنه يضغط عشان يشوف القصة كاملة. بعدين بتحكي له مثلا شوي عن قصتك، مهم تفرجي الجانب الشخصي من علامتك الشخصية عشان يسوي إحساس بينك وبينه. بعدين إيش الإنجازات عندك، إيش هي الخبرة المهنية، وآخر شيء يكون في دعوة للتواصل معك. تحط إيميلك، لازم تخلي الناس يقدروا يتواصلوا معك بالطريقة سهلة يعني. طيب لينكدين مكافي؟ لا، بهاي القصة موجود لينكدين، بس لما تحطه بالنبذة راح يشوفوا الإيميل، مش بس اللي متواصلين معك بشكل مباشر، لا كل الناس بيشوفوه. نعم. أوكي. طيب فهذا اللي هو الجزء الآخر من الصفحة. بعدين الخبرة المهنية. الخبرة المهنية معظم الناس بس بيكتفوا بالمسمى الوظيفي والشركة فقط. حرام. لازم نحط كمان شغلات ثانية. 1 المهارات اللي استخدمناها الموجودة عندنا اللي استخدمناها بهذه الوظيفة تكون مذكورة، هاي 1. 2 إذا في عندنا أي ملفات برزنتيشن، فيديوهات، صور، نرفعها على الوظيفة. 3 أهم شيء الوصف الوظيفي. ما نضيع الوقت إن نحط وصف وظيفي. ما أحط وصف وظيفي. وصف وظيفي يعني ما في أي إثباتات قوية لك. لازم تحط الإنجازات المعززة بأرقام وأثر إنجازاتك على الشركة. أنا أنجزت هذه الشغلة بنسبة هاي 100% أو 20%، وهذا صار في زيادة مبيعات على الشركة، صار في خصم التكاليف على الشركة. فالإنجازات زائد أثر الإنجازات على الشركة، هدول إذا بنحطهم بشكل منسق 3 نقاط ل5 نقاط بكفي. أوكي. هاي قسم الخبرة المهنية. المهارات أهم جزء في الحساب هو المهارات. ليش؟ لأن المهارات هي زي الكلمات الرئيسية بالسيرش انجن اوبتمايزيشن اللي هو محركات البحث، نتائج محركات البحث. فلازم مهاراتي تكون مكتوبة صح بقسم المهارات، وموجودة بعنوان الحساب، موجودة بالأباوت اللي هو النبذة، وموجودة بأماكن أخرى، على أساس أني بزيد من نسبة اكتشاف حسابي لأي شخص يبحث عن شخص بمهارات تصب بمهاراتي. والمهارات لازم تكون مقسمة إلى قسمين: 90% مهارات تقنية hard skills،
10% مهارات اجتماعية soft skills. فمهم أعرف إيش المهارات المتعلقة فيه. هلأ مش كلنا بنعرف إيش مهاراتنا، صح. فأنا أعطيني قائمة وأنا ممكن أختار منهم. ففي أكثر من طريقة أن نعرف إيش هي قائمة المهارات لشخص بمسماي الوظيفي. ممكن واحد أبحث عن مسمى الوظيفي تبعي وأروح لخيار الأشخاص وأختار 10 حسابات وأشوف إيش المهارات عندهم وأحطها في قائمة، أحكي هاي عندي، هاي عندي، وأختار. هاي طريقة أولى. في طريقة ثانية إني أحط المسمى الوظيفي في البحث وبعدين أختار خيار الوظائف. كل وظيفة بيجي مع 10 مهارات. فلما يطلعوا الوظائف بنفس المسمى الوظيفي تبعي بشوف المهارات الموجودة وبختار الموجودة عندي. ما بنكذب، الموجودة عندي بس بختارها. من هون يعني في هدول الطريقتين أسهل شيء على أساس نبني قائمة المهارات الموجودة عندنا. كم منطقة تكون عدد المهارات اللي الحد الأقصى للمهارات هو 50. قبل أسبوعين رفعوها ل100. لا. ليش ل100؟ لأنه حكوا مش بس مهارات، حطوا لنا الأدوات كمان. إذا عندكم أدوات حطوا لنا إياها، إذا عندكم شغلات تانية حطوا لنا إياها. فصار في مهارات، قاموس المهارات بلينكد إن حكوا صار هلأ من أيام زمان لما كانت 50 إحنا بس نختار من القاموس. الحين ممكن نطلع برا القاموس نختار مهارة مش موجودة عند لينكد. ففي عندنا خيارات أكثر. بس منطقيا أنت كم تنصح أنها تكون؟ يعني يعني 50 مليحة. 10 قليلة؟ شوف، عشان نجاوب على السؤال هذه بالطريقة العلمية الصحيحة، كل مهارة يتم احتسابها من قبل لينكد إن إذن عليها على الأقل 9 ل 10 اندورسمنت، تزكيات. أوكي؟ فمهما كان عندك مهارات، مهم عدد التزكيات هو الأهم من عدد المهارات. كيف أحصل على التزكيات؟ إما إنه أنا مثلا إيش بعمل؟ لما بزور حساب شخص وفي بيننا تواصل مباشر، بقدر أسوي له تزكية. فبسوي له تك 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 تزكية بسرعة. إنه هذه بوصلوا تنبيه إنه خالد سوى لك تزكية، فهو بيرد التزكية في تزكية. ممكن هاي طريقة، وممكن تسأل الناس تانية. فأنا دائما ما بحب أسأل، أنا بحب أعطي، وممكن تيجي إجابة ممكن ما تيجي إجابة. بعدها تيجي الدراسة أو بعدها تيجي الدراسة، الإديوكيشن. بنحط بس الدراسة الأكاديمية بالجامعة، ما بنحط دراسة أكاديمية بمعاهد تربوية، لا، بس الجامعات بنحطهم. تحط الجي بي اي ولا ما تحطه؟ المعدل الدراسي ولا؟ الجي بي اي إذا كان هو من 4، إذا كان فوق 3.5 أو فوق حط الجي بي اي، أقل ما تحط. هاي 1. 2، إذا أنت زي عمري قديم وسنة التخرج قديمة، عشان ما يتم التمييز ضدك بسبب العمر، ما تحط سنة التخرج. أوكي؟ فهذا بالنسبة لقسم التعليم. هلأ في بعدين بيجي أقسام فرعية. ففي عندك اللغة، مهم نحط اللغة العربية والإنجليزية ودرجة المستوى تبعنا بكل لغة. بيجي عندنا الأنشطة التطوعية، أي نشاط تطوعي سويته. بيجي كمان الكورسات. إيش الفرق بين الكورسات والشهادات؟ شكرا. الكورسات أنا ورشة أخذتها وفي شهادة حضور، هذا كورس. شهادة موثقة، شهادة عالمية ولا مثلا PMP ولا كذا، هي يعتبر شهادات. أوكي. EDX وكورسيرا وهذه وين؟ بحط الشهادات هدول بشهادات. يس. شو كمان؟ البروجكت، مشاريع. ممكن كمان منشورات، publications، زي أنا نشرت كتاب ولا كذا، بحوث ممكن برضو أحطها. كل ما أثريت حسابي بأقسام فرعية كل ما كان أفضل. طيب بالنسبة للصورة، لا تعتقد إنك إذا لو أنا اتبعت الخطوات اللي ذكرتها للصورة، الحين برجع بس براجع بعض النقاط اللي ذكرتها، فلو اتبعت الفكرة اللي انطرحتها، إني بصبح مجرد صورة أخرى في لينكدين، يعني لا شيء يميزني عن أي أحد. يعني كل الصور في لينكدين هي نفس اللي انت ذكرت، كلهم مسوين زي كذا، مسوين زي كذا، يعني الكل كذا، يعني ما شوف. فأصبحت مجرد يعني لا حساب ثاني، ما يميزني شيء، أنا ماني مميز. نعم. ممكن أحط خلفية صفراء، ممكن أحط يعني ممكن، بس فش رأيك؟ يعني لو أنا أخذت طريقة آخر ممكن يعطيني. هلا في ناس بيحكوا بنفس المدرسة هذه. فمثلا واحدة من النصائح طلعت بحكي لك صورتك عشان ما تبين زي كل الناس، سوي لها تلت،
فيعني انا مو معه، بس في ناس بيحكوا بهالموضوع انه لما انت بالصفحه اللي فيها كل هدول الحسابات هاي الصور كلها بس في واحد اوكي يمكن هذا جذبني اكثر، بس يعني هاي حركات بسيطه. في واحد حط ذبانه فجلس يسوي حسبها بالشاشه. لا بس هي الابتسامه، اعتقد الابتسامه هي اللي حتميزك عن الناس. والله طيب ايش رايك انا بعطيك حساب ابغاك تقيم؟ خلص اوكي حسابك؟ لا حساب ايمن. صورتك حلوه. طيب صرت لما كان عندي شعار نحيف. هلا الصوره مثلا هي ماشيه تقريبا نص الجسم، فهي مسويتك زوم اوت. فلازم تكون الصوره من الاكتاف للراس. هاي اول شيء بالصوره. الابتسامه ممتازه، الصوره حلوه، كل شيء. بالنسبه لصوره الغلاف ما في صوره غلاف. 90% من حسابات على لينكدين مش حاطين صوره غلاف. فلما انت تصمم صوره غلاف انت ميزت حسابك عن 90% الثانيين. بالنسبه ايش المفروض اكتب فيها؟ طيب يعني الحين انا ايمن اشتغل في 8 لا في فنجان، وش اقول؟ سويها بشيء بسيط. بعد احنا ممكن كمان نحكي عن موضوع 8 كشركه، صفحه شركه بالعكس ونظام للموظفين، وكيف في نظام اسمه الامبلوي ادفوكسي بروجرام، كيف نحفز موظفين يكونوا جزء من العلامه التجاريه تبعت. طيب انا اتمنى امنيه في حياتي ايش؟ ان في احد يتكلم عن 8 زي ما تتكلم عن لينكدين. انا هيك كل ما بمسك منصه اجتماعيه لازم ادخل فيها واغوص فيها. هلا مثلا انت حاطط الديفولت المسمى الوظيفي هو لينكدين اعطاك اياه، انت ما زدت عليه ولا شيء. فهو لينكدين باخذ اخر مسمى وظيفي احدث واحد بحط لك اياه في عنوان الحساب الهيدلاين. هنا ممكن تضيف عليه انه انا هذا المسمى الوظيفي، ممكن تضيف كمان الشركه، وتضيف كمان اهم مهارتين تقنيات، واخر شيء ايش القيمه المضافه اللي بتقدمها من خلال عملك. فهدول بالنسبه للجانب العلوي. بعدين عندنا هون الخبره، ما في قسم النبذه مش موجوده. الخبره بس شركه واحده، والتعليم شركه. المهارات عندك كم مهارة؟ 7 مهارات بس. حرام. هاي مصادقه، اسوي مصادقه منك له. ما يشوف. سوي مصادقه على المهارات تبعته. ليش لا احس مهارات مصادق. سوى لك مصادقه على العربي وعلى الديجيتال ميديا. يلا. الاهتمامات والشركات. طيب هذا بلا مو كاكا. انا اللي بعمله بقلب، انا بطور لك اياه، برفع جودته بشكل، فبكتب لك اياه بالطريقه الصحيحه وكذا بدون اي مبالغات، بالطريقه الصحيحه. وتشوف بعدها الناس كذا انا يجوني وهو فاضي والله، بس انه يعني بس هو اللينكد ترى مو بس للوظائف. اللينكدين مش بس لاني انا يعني في مثلا بعض الشركات بحكي لهم ان انا ممكن اطور حساب الموظفين شركه، لا احنا ما بدنا نستغني عنهم. هو اللينكدين مش استغناء، انت عم تستثمر بالموظف انه هو يصير سفير للعلامه التجاريه مالتك. طيب دامك جالس تقيم، واذا انك تقيم مين كمان؟ لا حساب الشركه عشان نتكلم عن الشركات. نعم. بس مثلا على بال ما يطلع عبد الرحمن، بس مثلا هل المفترض واحد يعني ده مو بشيء حق الوظيفه، هل المفترض مثلا زي في تسجيل اليوم فاقول اكتب ان اليوم عندنا تسجيل، ولا اصور مين الضيف الفلاني، مين تتوقعون مثلا يعني حلو زي كذا اكيد. هذا محتوى. شوف المحتوى ممتاز. المحتوى لازم تدخل انت من عندك لانه يطلع من عندي ك ادمن. نعم. تشوف طاف التليفون فخلص خلص مو مشكله، بشغل التليفون. لا اجيبها لك. ايه سلمت ايش كنت تسال؟ انا بطلع في المحتوى. معظم المحتوى بشركات البي تو بي على اللينكد ان بيعالجوا شغلتين اللي انت حكيته ممتاز، بس هم بيعالجوا شغلتين، اما بيحتفلوا بموظفي الشركه او بيحتفلوا بالشركات اللي استفادت من خدماتهم. الشركات الاخرى استفادت من خدماتهم، يعني قصص النجاح مع الشركات الاخرى او الاشخاص اللي استفادوا من. اعتقد ب8 ممكن تحتفلوا بالضيوف. كيف انا بروج لحالي. قصدك حساب 8. حساب 8 نعم. أوكي. انا مثلا شفت عندكم على اليوتيوب كيف انه بعد ما يطلع البودكاست تاخذوا مواضيع وبتنزلوا مثلا شورتس وكذا وهيك. نفس الشيء ممكن تعملوها اما بمحتوى نصي او محتوى كاروسيل PDF
على لينكدين. فأما بتسأل الجمهور أو إنه مثلا بتناقشوا زاوية معينة من موضوع بطرق مختلفة. هذا كحساب ثمانية، بس أنا كحسابي أنا نعم. إيش تحس يعني وش يخطر في بالك أفكار كذا على بالضبط. هلا أنت ممكن تسخر اللينكدين حسابك على لينكدين بمساعدتك بالإعداد. أوكي. فهمت علي؟ فممكن تأخذ المحتوى المستخدم من المنتج من المستخدمين، وتحكي مثلا في عندنا ضيف بهذا المجال مثلا إيش بتحبوا الأسئلة تكون له. نايس والله أفكار بلاش، مفترض إن معك مدى. تمام. فهي هاي. بس أنا بنصحك إنه كل موظفين إنك تسوي برنامج تحفيز الموظفين بالتفاعل على محتوى الشركة. فيكون في ليدر بورد شهري. حلو. إنه إحنا بنحسب كل من الموظفين اللي تفاعل محتوى الشركة، رح نسجل هذا سوى إعجاب، سوى تعليق، سوى مشاركة، كل واحدة إلها وزن. وبآخر الشهر رح نشوف مين أول ثلاثة رح يفوزوا معنا مهما كان. يكون ممكن جيفت كارد، ممكن مثلا شهادة، شيء، سفرة، إشي. وآخر ثلاثة اندار. واخر ثلاثة مع السلامة. لا بس ما بتظن ان هذا التفاعل مع حساب الشركه بيكون تفاعل غير حقيقي؟ لا اي مزيف. لا مو بس علشان اخذ النقاط بسوي بوست بسوي. احكي لك شغله، احكي لك القصه. احنا لسه سجل. في واحد مره انا بزوم اجتماع لمده ساعه، وانا لما اركز واحكي انا بعصب جدي شكل بصير. هذا الشخص يبتسم ساعه كامله جاي يبتسم. فاجتمعت معه مرة تحت المساء قبل ما نبدأ بدي أسألك سؤال، أنا شفتك مبتسم لمدة ساعة كاملة، ممكن أسأل عن سر؟ بكل أنا بشتغل مبيعات وعلاقتي مع الناس كتير، فلاحظت إن ابتسامة بتفتح أبواب. قلت له معك بكل. طيب فصرت أتدرب نفسي عشان أبتسم. فهي صارت fake it till you make it. صار يتدرب إنه يبتسم، كل ما يتذكر يبتسم، بعدين صار جزء من خلص الانطباع تبعه. نفس الشيء لما نبدأ نعلق على محتوى الشركة، يمكن بالأول يكون شوية تملق، بعدين بصير جزء من بيئة عمل الشركة. أنا عندي شركة قصة نجاح. إنها تصير شركة متملكة. لا في عندي أنا شركة قصة نجاح بالأردن، طماطم. كل الموظفين براندد وبيعلقوا على المحتوى بشكل رائع جدا. بس ما بدأش هيك، أكيد بدأ بالتملق، بعدين صار جزء من الثقافة تبعت الشركة إنه الناس تكتب تتفاعل بالضبط. والهدف هنا هو تسويق للشركة ولا إيش؟ تسويق للشركة، ومن خلال والشركة لازم تطورهم، لازم توعيهم إيش هو اللينكدين، إيش فائدة اللينكدين وكذا. إعلانات على اللينكدين الأغلى بكل المنصات الاجتماعية. فالتفاعل الطبيعي من السفراء الداخليين للشركة راح يساعد الشركة بشكل كبير وينشر. أوكي تفضل. 8 هاي صفحة انت قدها مش يعني عادي. ساحة حرة يعني. الصفحة 8 بس التصميم صورة الغلاف مكسورة. أتوقع أنه مصمم للويب بالضبط. فهو في مقاسات كثيرة بس هو دائما كل مقاس في مستطيل جواته، بحكي لك مش لازم تطلع المربع المستطيل هذا، فعشان تضمن تطلع بكل نصنع أفضل محتوى عربي، نمكن صناع المحتوى العربي حمل تطبيق حلو. أوكي لهنا طلعوا لأنه آخر 3 سنوات في تحديث شهري بخوف، أرقام تحديثات. فالصفحة الحين مثلا صار فيها زر الكول تو أكشن جديد. فهلا صار ممكن إنك تقدم تحط زر إنه الناس هون أنت كاتب حمل تطبيق، هلا صار ممكن تحطه بزر فبيبين هون زر لحاله، فبيصير أسرع بالضبط. بالنسبة للأباوت حلو. ونفس الشيء صار هلأ كمان بالشركات إنجليزي وعربي، فبكتب النسخة بالإنجليزي وبكتب كمان نسخة ثانية بالعربي. أوكي بس إيش المشكلة لما أسوي زي كذا خصوصا مع 8؟ كيف أنت فاتح أنت في مشكلة؟ إيش المشكلة؟ المشكلة في 8 إنك لو سويت زي كذا إنك أعطيت الناس عربي وإنجليزي، يعني مثلا إحنا سويناها في تطبيق الراديو، فتطبيق الراديو راديو 8 إنه بناء على لغة جوالك بالضبط هو بيصير لغة التطبيق. صح. وش الناس تيجي ترسل؟ يعني يمكن ولا 70% من الناس
انتم تدعمون لا انتم تحبون العربي وتدعمون العربيه، في الاخير تطبيقكم بالانجليزي. طيب هو مو تطبيق بالانجليزي، هو جوالك بالانجليزي. فاعتقد انه اغلب الناس تستخدم لينكدين بالانجليزي، فبيدخلون على 8 صح، فيلقونها بالانجليزي فيقولون معك بالنقطه هذه معك، فبكتبوا بالعربي صح باللغتين. الاباوت تمام، الويب سايت تمام، الاندستري مليح، الفاوندد اوكي. العنوان حاطينه بالضبط زي ما هو، بس رياض اس اي. انا شايف العنوان بس رياض، ممكن تحط العنوان كامل افضل. ما بدكم ناس يجوا. طيب اوكي مليح، از لونج انه انتم عارفين انه ما بدنا، خلص اوكي ممتاز. هلا نيجي للمحتوى. تمام، فعنا عشان نوقف شغل ونتفرغ للاهل والعباده في رمضان. طيب هلا في الكوبي رايتنج على اللينكد ان اقوى من اي منصه اخرى. فبحكي لك انه اذا كان المحتوى مثلا نصي، البوست منشور نصي حيبينوا اول 4 سطور، اذا كان فيديو ولا صوره حيبينوا اول سطرين. طيب هدول لازم تستثمر فيهم ببناء عنوان خاطف جاذب، الهوك. فلازم دائما بحكي لك الشغل على كتابه العنوان اهم، يعني 90% من الجهد بكتابه العنوان. فعشان هيك كتابه العنوان طلعوا له مجلدات وكتب كثيره، وكيف انه ينكتب بالطريقه انه خلص تجذب. هاي واحدة. 2 حلو، أنا هذا بسميه تمام، بس بده ناقصه فراغات، كان لازم فراغ هنا خليه يتنفس. أنا بحكي ما تكتبوا جريدة، اكتبوا بالطريقة الصحيحة. ففي إشي يعني في ناس بيكتبوا مثلا إنه كل جملة اللي بعديها تكون أطول شوي أطول، فيبين زي هيك أو يبين زي هيك. التنقيط ممتاز، الإيموجيز رائع جدا، بس نزيد إيش الفراغات. في ممكن تضيفوا مثلا هاشتاج شخصي أو براندد هاشتاج. مثلا هاشتاج 8 فنجان، 8 أندرسكور فنجان، 8 أندرسكور كذا. فمثلا أنا بدي أروح على 8 أندرسكور فنجان، بشوف كل منشورات ومحتوى بس فنجان، بشوف محتوى مثلا الشغلات الثانية. ففي كتير شغلات حلوة وتفاصيل موجودة باللينكد إن ممكن نشغل عليها. اللي يخلي يعني إذا أهمية الحساب لينكدين للشخص واضحة، وش أهميته للشركة؟ ليش الشركة يكون عندها حساب نشط على لينكدين؟ لأنه هم شوف، هو لينكد إن في 3 شغلات. في أول شيء التواجد الصحيح، عشان هيك احنا حكينا بالأول لازم جودة الحساب تكون صحيحة. إذا أنت جودة الحساب مش صحيحة ما راح يظهر بنتائج البحث. فأنت إذا كأنك مش موجود، فمعناته أول إشي الجودة، لازم نرفع جودة الحساب هاي للأشخاص وللشركات. ليش للشركات؟ لأنه أنا لما بدي أحكي إن أنا شغال ب8 وما في صفحة، ما راح يبين، ما في لوجو، ما في شيء. فإذا موجود الصفحة أوكي، بحط اللوجو، بحط إن اسم 8 ببين اللوجو، وبروح على صفحة 8 وبشوف مين شغال هناك وإيش المسميات تبعتهم وكم الأشخاص جديد. ولما أشوف المحتوى تبعهم بفهم. مثلا في طريقة أنا بعملها، بحكي لأي شخص إذا أنت بالجامعة وحاب تشتغل بأي شركة، تقدر تعمل شغلة إنك تروح على صندوق البحث وتضغط، وبعدين اختار منشورات بوست، وبعدين روح على كل التصنيفات all filters، انزل لتحت قبل الأخيرة author company، وحط اسم الشركة اللي انت حاب تشتغل فيها. فجأة صار في عندك صفحة فيها محتوى موظفي الشركة كلهم. بتتعلم عن بيئة عمل الشركة، مين الحسابات النشطة بالشركة، مين بيشتغل بقسم الموارد البشرية، مين صناع القرار بالشركة. ادخل على حسابات بعض منهم، كم مدة عملهم بالشركة، هل هم عندهم تيرن اوفر عالي ولا عندهم أمان وظيفي. اجوا من أي شركة وراحوا لأي شركة، هل الشركة هذه بتخرج كوادر قوية فبروح لشركات أكبر، ولا بتخرج إشي ضعيف وبروح لشركات أصغر. فهذا كله ممكن تعمل بحث عن أي شركة حاب تشتغل فيها من خلال الطريقة هذه. طيب أنا لما يكون عندي حساب، يعني ضبط جودته، صار حساب جيد، ضبطنا الصورة، يعني العلم مركزين على الصورة لأن صورته هو بعيد. فأنت ضبطت حسابك صار ممتاز. ما مدى أهمية التفاعل ونشر المنشورات؟ يعني في التفاعل في أنواع كثيرة، ودي أخذ التفاعل كأني أكتب شيء جديد. هل هو مهم ولا مهم بس إني أكتب تعليقات والسلام عليكم؟ حلو. أنواع مستخدمين لينكدين 3.
في عندك صناع المحتوى، مم. وفي عندك المتفاعلين على المحتوى، وفي عندك الحسابات الصامتة، أنا بسميهم المزهريات. والحسابات الصامتة نوعين برضو، في أشخاص نشطين بيجوا بس ما يلمس الكيبورد فما بيكتبوا ولا شيء، وفي 60% من الحسابات الصامتة لا بدخلوا مرة بالسنة مرتين بالسنة فقط. صناع المحتوى 1%. صناعة المحتوى تحتاج انضباط وبحث وكذا، فهي مش سهلة، ولكن الأسهل منها اللي هي التفاعل. فمثلا إذا أنا بدي أروح لصناعة المحتوى راح أبدأ أصنع محتوى، ولازم بوتيرة معينة، بأوقات الذروة، بمواضيع متخصصة، عبين ما أبدأ أبني جمهور. ولكن ممكن أختصر الطريق، أطور حسابي بجودة عالية، وأروح أسوي لي قائمة بالحسابات الكبرى النشطة الموجودة بالبلد أو بالمجال اللي أنا مهتم فيه. حلو. وأمسكهم أحطهم بالقائمة هذه، بعدين أصير أتفاعل معهم، أترك تعليقات. أنا هون بتفاعل، بصنع، أخلي التعليق بسميه منشور موجز، بدل ما أكتب منشور موجز تعليق. فبروح بساند الكاتب وبوجه التعليق والمحتوى لجمهور الكاتب. فما هنا زي كأني أنا الفرق بين صناعة المحتوى والتفاعل، صناعة المحتوى على مسرح ما في جمهور، التفاعل على مسرح مليان جمهور. فأنا هون اختصرت الطريق وصار يجيني تفاعل ومتابعة من جمهور موجود جاهز كل شيء، ومعظمهم حيكونوا نشطين. ولكن مشوار صناعة المحتوى أطول بكتير وأصعب يعني. وأصعب. لكن هل التعليقات تظهر في صفحتي؟ لا. أنا أكتبها؟ لا، مو صفحتك، هذا تعليقات على صفحات. إيه، فأنا إذا كتبت عند وهاب مثلا، نعم، التعليق، هل التعليق اللي أنا كتبته عنده بيظهر في صفحتي؟ لا، بيظهر. الناس عشان بيظهر، نعم. كتفاعلي 100%. يبان إني نشط. نعم. لأن عندك في قسم اسمه كل الأنشطة أو الأكتيفيتي، في المنشورات وفي التعليقات، فبيبينوا كل تعليقاتك وين علقت. أنا مثلا بدخل على حسابات ناس صناع محتوى عشان أتعرف على ناس بنفس مستواهم، بشوف وين هو علق، فأنا بندل على ناس جداد من خلال تعليقاته. أوكي. طيب، وأنت قلت إنه لو اللي أنت بتسويه إنك بتاخذ أفضل 10 حسابات وتتابعهم وتبدأ تعلق عليهم، ليش مو يختار أهم 10 شخصيات أو 10 حسابات في المجال اللي هو يشتغل فيه؟ حكينا إما المدينة أو المجال. أوكي. إما أنا بستخدم مثلا السعودية مثلا، فبشوف أكبر حسابات بالسعودية، أو أنا بستخدم مثلا مجال التسويق، بشوف أكبر حسابات بالتسويق من كل العالم. أوكي. وكيف تكون تعليقاتي لها قيمة؟ لأن أحيانا إيش اللي بيصير؟ حلو. إنه الواحد بيعلق بس بيضيع تعليقه. أكيد. هلا لازم في شغله اسمها فن التعليقات. فن التعليقات إني أنا لازم أفهم العقلية اللي داخل أنا أعلق. أنا مش داخل أتنافس معه، مش منافسة واحد، ومو داخل أسرق البريق تبعه، هذا بيته لازم أحترمه، هاي أول شيء. فبدخل بشكره، بمدحه، وبعدين بقرأ المنشور والمحتوى وبحكي له شكرا على المحتوى. ممكن واحد أحكي له أنا عجبتني هذه النقطة وركز عليها. 2 ممكن ألخص المنشور تبعه بتعليق وأكتب له مثلا 3 نقاط. وممكن مثلا أحكي له عجبني المحتوى، وبس بالنسبة لنقطة رقم 6 بسأله سؤال. فشايف كيف كل واحدة فيهم في أكثر من طريقة، بس إنه يكون تعليق مبهر insightful، مش كلمتين وبس. هاي مهمة جدا. بعد ما خلص من التعليق بروح بشوف تعليقين 3 غيرهم وبحاول أتفاعل معهم، أتجاوبهم. سر نجاح المنشور إنه لما التعليقات تتحول لمحادثة. فلا إذا نجحت إني أنا مثلا أبدأ محادثة على واحدة من التعليقات، الخوارزمية بتحكي إنه هذا المنشور قيم جدا، وهي عم بنتج محادثات مش تعليقات. طيب، التفاعلات غيرها، مثلا إنك تسوي لايك ولا تصفق له ولا هذه مدري إيش، وفي إنك تسوي ريبوست أو إعادة. نعم. هذه كيف استخدمها؟ ممكن تعمل، ممكن تسوي تعليق، ممكن تسوي ريبوست. هلا إعادة مشاركة المحتوى في عندك خيارين. الخيار الأول إنه أعيد مشاركته بدون ما أضيف أي شيء له، والخيار الثاني إنه أعيد مشاركة مع إضافة تعليقي أو الكابشن تبعي. بيجي هون أنت شو هدفك؟ إذا أنت بدك تشهره هو ككاتب بتعيد نشرها بدون ما تعمل أي شيء. إذا أنت بدك تضيف لها فأنت هون بتركز لتسليط الضوء عليك أنت أكثر منه. فهون حسب أنت إيش الهدف تبعك. المشاركة مليحة، والمشاركة هي 3 أنواع. حكينا نوعين. في نوع ثالث إن أنا أنسخ
المنشور تبعه كله أحطه عندي وأعمل له إشارة باسمه إنه أنا عجبني المنشور من هذا الشخص. أنا إيش هيك حولت المنشور لمنشور بنسميه أصلي نيتيف بوست. لما هذا المنشور أصلي فرصته بالانتشار أقوى من النشر لأنه منشور أصلي. قول تاني. أوكي. لما أسوي إعادة نشر وزنها بالخوارزمية ماشي إيش أوكي. بس لما أنزل منشور أصلي أكتبه من جديد وزنها بالانتشار أكبر بكثير من إعادة نشر منشور الآخرين. إيه بس فهل أنا أروح هل أنا فهمت زي كذا يعني أروح أنسخ كلامه؟ قرأت المنشور عند عبد الرحمن بومالح وأسوي له إشارة تاج. عجبني المنشور بروح بنسخه بلصقه عندي وبنزله. فسويته أنا حولت لك إياه إلى منشور أصلي من عندي زي كأنه أنا كاتبه بس أنا حاكي إن أنا ناقله من عندك. أحس لو أنا بنزعج. كيف؟ لو أحس ليش؟ بنزعج. بس هذا فيه إفادة لك أكثر من إني أسوي ريبوست. إفادة لك أنت لأن أنا سويته حسب الخوارزمية فأنا عم بشر لك إياه بشكل أكبر. بس ممكن يعني ما أدري حسيت يعني إني أكيد حسيتني بزعل. توقعني بزعل. هلا مثلا في عندي منشور اللي بيحكي عن قصة حياتي. إيه؟ هذا أكثر منشور انسرق. كل الناس ناشرته بدون ما كاتبين بس منقول بدون ما يحكي. فعني هاي تعتبر سرقة يعني. ممكن. طيب الآن على لينكدين الهدف الأساسي من تواجد كل الناس هو إيش؟ التوظيف؟ مش شرط. علاقات، ترقية، توظيف، بناء على شخصية، البحث عن مستثمرين، البحث عن شركاء، ترويج للخدمات المنتجات الرقمية. طيب وش الأخطاء اللي يجب على الناس أنها تتبعها؟ أخطاء ما تتبعها عفوا أو تتجنبها. الأخطاء على اللينكد إن إنه يحاول دائما يبيع بدون ما يقدم. إنه أتواصل معك لأول مرة على الخاص أطلب منك شغلة. طب أنا ما استثمرت بالعلاقة معك، ما أقدر أروح عند مدير عام لشركة وهو وقتها ثمين وأبعت له ولا سمحت أنا هاي CV تبعتي ولا سمحت أنا طب أنا لسه ما بديتش مع العلاقة، ما استثمرت فيها. الطريقة الأفضل للتواصل مع الشخص إنه خلينا نفرض إني أنا بدي أتواصل مع صانع قرار بشركة أنا حاب أتعامل معها أشتغل فيها مش مهم. فأول شيء لازم أصنفه هل هو صانع محتوى أو متفاعل أو صامت. فإذا كان هو صانع ممتاز، صانع محتوى، معناته أنا بروح برصد حسابه المحتوى تبعه، بتفاعل معه، بعلق عنده مرة مرتين 3 4 5 وبعدين بصير هو عنده فضول منها قاعد يعلق عندي خلني أشوف حسابه. زار حسابي أخذ عني فكرة مسبقة غير مباشرة. فلما أتواصل معه بعد 5 تعليقات على الخاص بدون ما أطلب منه ولا أسأله وفريق إيش في شغلات مشتركة بيننا، إنه ممكن نكون إحنا بنفس البلد، نفس مجال العمل، في بيننا معارف مشتركين، نفس المجموعة، أفرجيه إنه في تشارك وإني أنا مش عم بطلب منه، أنا بس بدي أسوي لك التواصل على أساس إني أتعلم منك مثلا. هون صارت نسبة القبول أعلى بكثير غير لأني أتواصل معه أول مرة. فأكبر غلطة الناس بيسووها إنه بتواصل معك بطلب منك وإنت ما بتعرفه. تواصل بارد يعني. هذا بعض الأخطاء الأخرى إنه النشر بوتيرة عالية جدا فبصير شوية مزعجة، خصوصا إذا كان محتوى ترويجي مش محتوى قيم. بعض الأفكار الأخرى لازم نعرف إيش بيئة عمل أو بيئة أو ثقافة المنصة مختلفة عن منصة أخرى. مثلا كل منصة اجتماعية لها آفة. الفيسبوك أخبار مفبركة، بس المنصة مش راضية تحل هذا الموضوع لأنه التفاعل بيجب لهم. بالنسبة للإنستغرام في تضخيم للصورة غير حقيقي. بالنسبة لإكس في تواصل حاد فصار في خطاب كراهية لأنه في حسابات مجهولة وكذا، فسهل إني أنا مثلا. لينكد إن في آفة اللي هي أنا بدخل كل الناس CEOs مدراء تنفيذية في موجودة كل الناس مؤسسين كل مؤسسين وأنا طلعت ولا شيء. بس فيها بيئة مساندة، يعني لما تدخل وتصير تنشر محتوى في مساعدة بين الناس، وفي حتى المتنافسين مع بين بعض بتشاركوا وبيساعدوا بعض. ففيها المساعدة والمساندة أفضل من أي منصة أخرى. هاي بشوفها. فمرات لما أشوف حدا بدخل بشكل سلبي
هو حيكون odd يعني غريب عن الباقي. يعني معروف انه شكله جاي من فيسبوك ولا إشي مضيع. اي لا يعني الايجابيه فيها عاليه فيها عكس تويتر اللي كل يعني السلبيه فيها طاغيه. نعم. بس طيب الان انت قلت اول شيء من السلبيات او الاشياء اللي الواحد يتجنبها انه يبيع بدون ما يقدم خدمات. ايش تقصد؟ هلا الحلو بلينكد ان انا ممكن ابيع، ولكن بالاول لازم ابني سمعه. فلازم اقدم للناس، اعطيهم قيمه. انا قبل ما ابيع لازم اعطيهم محتوى قيم، اشرح لهم، ابسط لهم المعلومه، احكي لهم عن مجال عملي، وابني هاي الثقه بيني وبينهم والمصداقيه. بعديها بيجي بحكي هذا الشخص فهمان بهذا الموضوع، ممكن نشتري الخدمات تبعته. بس لما اجيت انا فورا انه تفضلوا اشتروا، انا عندي طب ما فرجيتنا من انت، ما قدمت لنا لسه. اوكي. طيب بالنسبه لي قبول الناس او طلب الاضافه يعني حلو. هل كيف التعامل المثالي معها؟ يعني أضيف كل الناس، إنك تقبل كل الناس. حلو. هلا عدد الطلبات المسموح بها لكل حساب 30,000. فأنا من خبرتي البسيطة المتواضعة بنصح الناس، بحكي لهم أول 10,000 اقبلوا أي طلب، إلا إذا كان يعني بلد غريبة عنكم اقبلوا معظم الطلبات. ليش؟ لأنه مستويات التعارف على لينكد إن 3. في عندك 1 و2 و3. 1 يعني إحنا متواصلين بشكل مباشر. 2 ما في تواصل مباشر ولكن في بيننا معارف مشتركين. 3 لا تواصل مباشر ولا معارف مشتركين. فلما أقبل هذا الشخص، حتى لو هذا الشخص لا يعنيني، أكيد أنا إيش سويت؟ حولت جمهوره، متابعينه أو متواصلين معه، من 3 إلى 2، لأنه هو صار مشترك بيننا. فأنا عم بقرب الناس، فممكن هو ما يهمني ولكن واحد من جمهوره يهمني. فعشان هيك بحكي أنا الاستراتيجية أول 10,000 اقبل الكل. ثاني 20,000 خليك اقبل بس الناس اللي معنيين لك حسب توجهاتك، مجال عملك وكذا. وكيف تقدر تعرف العدد؟ موجود هو في موجود أكيد. هلا في عندك كونكشن، عدد الكونكشن، في عندك عدد المتابعين لا نهائي. الكونكشنز هو 30,000 بس. من لينكد إن بيكتبوا بس 500 بلس، لما يصير فوق ال 500 بيكتبوا فوق ال 500. لكن انت عندك بالاعدادات مكتوب الكونكشنز ببينوا قديش عددهم. اوكي. طيب لما يكون حساب حاط حسابه صفحه فيمديك تتابع، في الافتراضي انك تتابع. لا مش صفحه، ايش قصدك؟ انه يمديك تحط يعني انك تتابع شخص، مو انك كونكت. صحيح. هاي في خاصيه اسمها صانع محتوى. تم تفعيلها. فلما تفعيلها بغير، بس هو ايش بيسوي؟ بغير الديفولت زر من التواصل إلى متابعة. ممتاز. فبتروح على الزر المور، المزيد، بتلاقي زر التواصل موجود هناك تحت. فأنا يعني إذا جيت أبغى أتابعك ولقيت إنك حاط إنك صانع محتوى ولا افتراضي، هي إني أتابعك. صح. سلوك إني أروح أضغط المزيد بعدين أضغط كونكت، هل هو إيجابي ولا مفترض إني أتابع والسلام؟ نشرح إيش هو الكونكت وإيش الفرق بين الكونكت والفولو. هلا المتابعة والتواصل، لينكدين لأنها قديمة، لينكدين والفيسبوك بدوا كمنصات عبارة عن حلقات معارف مشتركة. بس لما طلع تويتر حكى لا، ما عندنا احنا حلقات، احنا متابعة، تابع ومتابع. فلما شافوا هذا الموضوع حطوا المتابعة بهاي المنصات القديمة. هلا بالنسبة لللينكدين، لما أنا في بيني وبينك تواصل، معناته احنا التنين بنشوف بعض. إذا في متابعة من طرفك معناته أنت بتشوف محتوى، بس أنا مش شرط أشوف محتواك. كل طلب تواصل معي أوتوماتيكلي بصير متابع. سواء قبلته ولا ما قبلته خلاص صار متابع. تمام؟ فعشان هيك صار في تحفيز أكثر للناس إنها تتابع أكثر من إنها تتواصل بشكل، لأنه مش المتابعة ما بدها إذن، التواصل لازم إذن ولازم أقبل. أوكي. في بعض الحسابات ما يسمح بالتواصل إلا أنك تكون تعرفه أو شيء زي كذا. نعم. أو ترسل رسالة قبله، صح؟ نعم. كيف التعامل المثالي مع مثل هذه الشخصيات؟ هلا أعداد التواصل، طلبات التواصل تبعتها مش لازم يطلع عن 20 تقريبا باليوم، 10-20 باليوم، ففي عدد محدود. هاي أول نقطة لازم نعرفها. ثاني شيء في ناس إذا مثلا هم من الفئة الثالثة، ما في بيننا معارف مشتركين، فلينك أو إذا عندنا عدد متواصلين قليل، اللينكدين بيسوي حدود لنا للحسابات المجانية. فمهم إنك تعرف إيميله. لو عندك إيميله ممكن تبعت له طلب تواصل، أو إن ميل بتبعت له.
إذا هو ما عنده نشاط على اللينكد إن يمكن يكون صعب. فبحكي لك مثلا تذكر لما حكينا احنا في صناع المحتوى ومتفاعلين والحسابات الصامتة، إذا عندك حساب صامت ابحث عن أي إيميل موجود على حسابه أو حساباته بمنصات اجتماعية أخرى وتحاول تواصل معه خارج اللينكدين. اوكي. إذا برسل لي إيميل في طريقة معينة إرسال إيميل، هنا أقصد النص اللي تبغى ترسله في إنه يساعد في إن القبول يرتفع. إذا إنه عشان يقبل أوكي ما في مشكلة. مهم إنك دائما نركز إحنا ما نطلب منه، ما تبعت له طلب، ما تبعت له سؤال، ما تبعت له كذا. فحاول إنك أنت تضيف له. فبحكي لك مثلا في من آداب التواصل في أكثر من شغلة. في مثلا بحكي لك التواصل الأناني إني أبعت طلب، أبعت سؤال من أول مرة. بحكي لك التواصل الذكي إنه أحكي له إيش في شغلات مشتركة. مرحبا أخ عبد الرحمن، أنا شفت البودكاست تبعك الأخير، عجبتني هذه النقطة، وسويت لك مثلا إعجاب على الفيديو، وراح أشترك ونزلت التطبيق تبع الموبايل وحكيت لأصحابي عنك. فهو إيش حول حاله من شخص غريب إلى متابع مخلص. فهون بالنسبة لك أنت صار في كونكشن بينك وبينه إنه أنا بدي شخص زي هذا، ما عندي مشكلة إنه. فنوع التواصل دائما أنت فرجيه إيش في شغلات مشتركة بينكم، وإيش في شغلات إنه هو ممكن يقدم لك إياها. مثلا في شخص تواصل معي مرة حكى مرحبا خالد، أنا شفت المنصة تبعتكم، مبروك على المنصة ممتازة، شفت إنه اللغة العربية عندكم حاجة للمساعدة، تفضل أنا كتبت لكم اللغة العربية نسخة مجانا لكم. فهو بادر بإعطائي شغلة. فشايف كيف التواصل لازم يكون في مهارات تواصل شوية عالية. أوكي. طيب كنت تقول إنه واحدة من أهم الأشياء اللي ساعدتك في حياتك الوظيفية هي بناء العلامة الشخصية. ومهم لكل واحد إنه يكون عنده علامة شخصية. كيف تقدر تبني علامة شخصية جيدة؟ قبل ما أحكي هيك ممكن أحكي قصة. في يوم من الأيام طلبت من مدير تنفيذي إن إذا بقدر أبعث له السيرة الذاتية. حكى لي ابعت. فلما بعثت السيرة الذاتية اتصلت فيه مديرة التوظيف وحكت لي في عندك مقابلة معي. قلت له أوكي. رحت. فلما رحت هي كانت زعلانة إنه كيف يعني بيجيها سيرة ذاتية مش من خلال القنوات الاعتيادية. فكانت ما تعطيني ما تطلع فيك، كانت تحكي هيك ومكشرة وكذا وتحكي لي ترحل مع الناس ولا إشي. أنا بس عشان حكى المدير فأنا عشانك مقابلتك فقط. أوكي ما في مشكلة. فأنا بحاول أدخل من أكتر من مكان. فبالآخر كان لسه تويتر بأول أيامه. فبحكي لها أنت على تويتر؟ بتحكي لي موجودة على تويتر. فبحكي لها مين بتتابعي؟ حكت لي بتابع هيك وهيك. وانا حكيت لها بتتابعي اسمي انا اليوزر نيم تبعي بتتابعي؟ قالت لي بتابعه، عجبني هذيك اليوم نزل. بحكي هذا انا. لما حكيت هذا انا انقلبت 180 درجه. قالت هذا انت؟ حبيت لما سويت شغله ومش عارف ايش. فصارت هيك بعدين فتحت الدرج حكت لي واحنا في وصلني وظيفه بس لسه ما درسناهاش، بس خلينا نشوف اذا ممكن انك تكون مطابقه لك. اشتغلت بعد اسبوعين بهذه الشركه بسبب هاي العلامه الشخصيه. فشايف كيف العلامه الشخصيه بتشتغل؟ العلامه الشخصيه مهم ان انا اسوي جرد ايش نقاط القوه الموجوده عندي. انا معظمنا ببدايات عمرنا احنا مش عارفين احنا بايش شاطرين. انا ايش نقاط القوه؟ في تمرين لذيذ اسمه نافذه جوهري. نافذه جوهري تمرين علمي. بحكي لك هو عباره عن مربع مقسم الى 4 مربعات. هاي المربع اللي هي النقاط اللي أنا بعرفها عن نفسي والناس بعرفوا عني. المربع الثاني النقاط اللي أنا بعرفها عن نفسي بس الناس ما بيعرفوها. والثالث الناس بيعرفوها عني بس أنا ما بعرفها. وآخر واحد لا أنا بعرفها ولا الناس بيعرفوها. طيب فبحكي بعطيك قائمة نقاط. بحكي لك اختار صديق مقرب لك، صديق، أخ، زوج، زوجة. اختار 10 نقاط قوة عن نفسك وخليه هو يختار 10 نقاط قوة عنك. وبعدين قارنوهم. فالنقاط المشتركة بأول صندوق معناته أنا نجحت. هلا لما نحط النقاط هنا بنحطها بأول وحدة. طيب اللي ضلوا عندي بنحطها بثاني وحدة، واللي ضلوا عندي بنحطها بثالث وحدة. إيش معنى هالكلام؟ وبتشوف مين الأكبر عدد. اللي أكبر عدد خلينا نحكي إذا كان هو أول واحد معناته خالد نجح بمعرفة نقاط القوة الموجودة عنده ونجح بتوصيلها وإظهارها للناس. مش بس معرفة إنه عنده، لا كمان الناس عارفينها.
هلا اذا كانت موجوده النقاط الموجوده عندي يعني اللي انا اعرفها بس الناس مش عارفينها، خالد مقصر باظهار نقاط قوته للناس. والباقي الموجوده عنده معناته الناس عارفه شغلات عني انا مش عارفها. خالد مقصر بطلب الفيدباك واراء الناس اللي حواليه عن نقاطه، فالناس بتعرف شغلات عنه بس مش عم بيعرفوا فيها. فالتمرين هذا لذيذ، تبدا فيه كبدايه، بيحكي لك ايش نقاط القوه عندك. في تمرين اخر معرفه القيم اللي عندك، في موقع اجنبي اسمه Personal Values، النقطه قبل الاي اس بدل .com، Personal Values بعدين اي اس. يعني كل الاشياء اللي تكلمنا عنها والروابط بتكون في النشره لهذا. ممتاز، فموجود رابط النشره في حلو الوصف. جميل. فهون بحكي لك اختار 10 قيم مهمة لك، بتختارهم، بعد ضل يسألك أسئلة عبين ما بيعطيك قائمة من 10 قيم مهمة لك بالترتيب حسب الأهمية. فهم نبدأ التمرين شوي شوي، أعرف أنا بإيش قوي وبعرف أنا بإيش القيم الموجودة. القيمة هي اللي بتحدد مسارك. ومرات بحكي لك نقاط الضعف من الأسهل العمل على نقاط القوة أكثر من نقاط الضعف. الضعف ممكن توكلها تفوضها لحد ثاني. لما عرفنا نقاط القوة الموجودة عندنا ممكن نصير نحكي إيش المجال اللي إحنا درسنا. خلينا نحكي مثلا إيش المجال العام. المجال العام مثلا تسويق. طيب ممتاز. إيش الشغلات اللي بتجلب لك السعادة وأنت بتعملها؟ تكتب أنا بحب مثلا إني أكتب مقالات مثلا. طيب إيش الشغلات اللي عندك شغف فيها ممكن تعملها دائما بدون ما تتعب؟ أنا بحب مثلا إني أكتب منشورات للغير على لينكدين مثلا. فبصير أنت شوي تسوي زي قمة من إيش إشي كبير لتنزل. طب أنت معناته ممكن تقدم خدمة بهاي الموضوع. هذا الأمور يعني هاي الأمور حلو معرفتها بس ما راح تيجي بيوم وليلة، ولكن هي مرحلة اكتشاف الذات، إن أعرف أنا إيش نقاط القوة وإيش كيف ممكن. بعديها بصير تحكي للناس، يعني هي بحكي لك العلامة التجارية، العلامة الشخصية، مش إني أنا بإيش شاطر، ولكن أنا إيش التحديات اللي ممكن أتغلب عليها. ممكن تسرد للناس قصة تحدياتك أو قصص النجاح اللي أنت تعاملت فيها مع العملاء تبعونك. فالحين لما تكون عندك علامة شخصية ناجحة، مفترض إن الناس يعرفك باسمك ويعرفون على طول شيء بالضبط. خالد شاطر بهالموضوع هذا. أنت بتلصق المجال تبعك بالعلامة الشخصية تبعتك. فبصير مثلا لما خالد بيقدم قيمة من خلال المحتوى تبعه في مجال متخصص، لما شخص بيحكي بكون واحد عنده بالحلقة تبعته إنه أنا بدي حدا يساعدني باللينكدين، في عندنا حساب على خالد بيساعدك. فهاي اللي إحنا بدنا نخلقها، لصق الاهتمام بالاسم تبعك، الاسم الشخصي تبعك. طيب، ومن هنا تكمن فائدته، سواء في توظيفك في مكان ثاني ولا توظيف، لأنك تكون حاضر في ذهن كل الناس لهذه الوظيفة المعينة. بالضبط. مهما كانت توجهاتك، توظيف، ترقية، بيع خدمات، مشروع ريادي، مستشارين، شركاء، مهما كانت. طيب، كم تكون هذه الرحلة، رحلة بناء الهوية؟ بدها وقت، يعني بدها أشهر، بدها تبدأ فيها، وحسب وتيرة النشر عندك وتيرة العطاء والصبر عندك. فكيف أعرف أني ماشي في الطريق الصحيح؟ لما تصير أنا دائما بسأل الناس لما بطلبوا الخدمة من عندي كيف عرفتوا عن الخدمة. دائما. في فترة من الفترات كانوا الناس من خلال محتواك، هاي أول مستوى. بعدين فترة تانية إنه لا، خويي حكى لي عنك، فالورد اوف ماوث، السمعة، هاي المستوى الثاني. فهاي مهمة جدا. لما يصير خلص إنه حدا يحكي له لا روح هناك بدون ما تسأل، فالتوصية، التزكية عنك، هذه معناتها الليفل الثاني، المستوى الثاني لك. طيب لو بعد سنوات حبيت بغير عادي. أنا غيرت والله؟ يس. أنا طول عمري كنت استراتيجيات التواصل الاجتماعي بشكل عام، أحكي عن كل المنصات. لما رحت على أمريكا العام الماضي قبل سنة ونص، كان أشطر واحد باللينكدين أمريكي جاستن ويلش. بعت له رسالة إن أنا بعيد عنك 3 ساعات، حاب أشرب قهوة معك. قعدنا نص ساعة، أعطاني أكبر نصيحة. قلت له أنت عندك منتجين بتبيعهم، وأنا درست من منصة عن الماستر كلاس وبفكر أسوي ماستر كلاس، ليش ما تسوي أنت ماستر كلاس؟ بحكي لي أنا تعلمت قيمة جديدة اسمها إنف. أنا بقيم وقتي، فأنا عندي الدخل تبع من منتجين ممتاز، وبنفس الوقت بسمح لي إني أقضي
وقت قيم مع عائلتي. هذا بالنسبة لي ممتازين جدا. فحكى لي أنا I need to double down أركز على موضوع واحد، وهذا اللي أنا مسويه. فمن يوميت حكيت طيب أنا ما بدي أحكي عن كل المنصات الاجتماعية، أنا بدي أركز على لينكد إن وأدخل فيه بعمق، وهذا اللي سويته، والجمهور تبعي موجود بالوطن العربي كله. ما شاء الله. طيب على التركيز وخصوصا لينكدين، يعني اليوم لينكدين يعني يظهر كذا في عادي خليه يموت، مات بكرة في شيء جديد بيطلع، الذكاء الاصطناعي ندخل بالذكاء الاصطناعي. بس فكرتي هنا انه يعني ما اتذكر متى، يعني طبعا ليست بالضرورة هذا المثال الحقيقي، بس اكيد ان عندك بيانات اللي تدعمها وتنفي هذا الكلام اللي بقوله، انه قليل جدا ان الناس توظف عن طريق لينكدين. ممكن عن طريق انستغرام، ممكن عن طريق تويتر، فتلقى واحد يعني طريقة كتابته رائعة مذهلة، يعني أو طريقة اقتناصه للأفكار، أو طريقة تفكيره في المواضيع الاقتصادية، أو شيء معين كذا اللي يلفت انتباهك، أو حديثه عن العمارة والتصميم، فمن ثم تتواصل معه، ومن ثم وهكذا. يندر جدا بالنسبة لي يعني، أو يعني خبرتي في هذا المجال، إني قد شفت أحد يروح عن طريق لينكدين، أو ممكن حتى انستغرام، يعني صور أخ هذا على طول تقول هذا مصور رائع، يعني بغض النظر عن حسابه في لينكدين، يعني أو إذا كان عنده لينكدين ولا لا. صحيح. المشكلة بهذا الموضوع أكثر من طريقة، أكثر من زاوية. أول واحدة إنه إذا أنت حسابك مش مطور ما حدا حيلاقيك، فأنت مش ظاهر. أي أول شغلة لما بحكي للناس بسألهم أنت على لينكدين؟ أنا موجود على لينكدين. طيب إيش؟ وأنا بقدم من خلال كبسة زر وما بصير شيء. وهذا أكبر غلط، لأنه التقديم على الوظيفة برضو كيف حكينا عن فن التعليقات، في كمان فن التقديم على الوظيفة. فأحكي لك، أول شيء بدنا نطور حساب، هذه لازم تطوير حساب، تمام؟ غير هيك لما بدي أقدم على وظيفة بشوف أنا الشاغر الموجود، بشوف مين الشركة بروح ممكن أدرسها زي ما حكينا، بشوف محتوى موظفي الشركة، بشوف مين أصحاب القرار، مين بيشتغل الموارد البشرية، بشوف حساباتهم إذا هم نشطين، بتفاعل على المحتوى تبعهم، بتواصل معهم. مثلا خلينا نحكي أنا لقيت حدا بقسم الموارد البشرية وناشطين على اللينكد إن، بتفاعل على المحتوى تبعهم، ببعث لهم طلب تعارف، بعد أسبوع أسبوعين صار في بيننا خلص تواصل مباشر، ببعث لهم رسالة: مرحبا أحمد، أنا شفت أن أنتم نزلتوا شاغر جديد على صفحة الشركة، حاب أسألك، أنا مهاراتي أعتقد ملائمة لهذا الشاغر، شو بتنصحني؟ أبعث السيرة الذاتية أقدم من خلال الصفحة، ولا أبعث لك إياها مباشرة، ولا عندك إيميل أبعثه؟ فشفت أنا هون رحت بطريقة، لأنه إيش التقديم من خلال كبسة زر، هذه في عندك منافسين بأعداد مهولة جدا، ولكن أنت استخدمت شغلة بنسميها الباب الثالث. لما رحت أنت وتواصلت معهم في فرصة إنه يحكي لك ابعت لي إياها، أو حتى لو حكى لك بعتها من خلال الشركة، صار عنده علم إنك أنت مقدم، فبكون بتطلع. هلا لينكد إن معظم اللي بيشتغلوا بالموارد البشرية بيكون عندهم حسابات مدفوعة ريكروتر لايت، فهم بيستخدموا لينكد إن للبحث وللاستقطاب ولشغلات كثيرة. فصعب تثبت مرات إنه هذا تواصل معي، هذا أنا تواصلت معه، أنت بتشتغل بهذا الموضوع، طب ممكن تقدم عنا. صعب إنك تحكي إنه هذا الشخص توظف من خلال اللينكد إن، صعب. بس موجودة. والنسبة إنك أنت شايفها إنه ما سمعت، لأنه معظم الناس لسه مش فاهمين موضوع تطوير الحساب، إيش يعني تطوير جودة الحساب اللينكد إن. وإحنا اليوم حكينا عن كتير شغلات إنه بتبين كيف الفرق بين إنه الحساب بجودة عالية ولا مش بجودة عالية، وبتفرق 100%. يعني. طيب بالنسبة للبريميوم متى تشترك؟ البريميوم في أكثر من شغلة، في شغلة للمبيعات سيلز نافيجيتر، في شغلة للتعليم، تعلم من الكورسات، عندهم كورسات بجودة عالية جدا، في للبحث عن وظيفة، البحث عن موظفين. أنا بنصح الكل يشترك، لأنه أول 30 يوم مجاني بدون ما تدفع أي شيء، فالكل يشترك. خلينا نحكي مثلا أنا بالمبيعات اشترك مجاني، أنا مثلا ببحث عن موظفين اشترك مجاني. إذا أنت عرفت كيف تشتغل على إنه إيش الفرق بين المجاني والبريميوم، المجاني في حدود عدد مرات طلبات، عدد نتائج البحث، في محدود. المدفوع حيعطيك أكثر. إذا أنت استفدت خلال 30 يوم من مرادك في هذا الحساب المدفوع، هذا استثمار ممتاز لك انك تستثمر فيه صراحه، بنصح. اذا ما عرفت انك تشتغل عليه وما استثمر فيه، الغي الاشتراك خلال 30 يوم. كباحث عن وظيفه مهم لك؟
مهم. وكمان التوثيق، احنا عندنا كمان التوثيق حلو انه يكون في عندك زر التوثيق بيعطيك شويه انطباع، بدخل بموضوع الانطباع اللي انت تشكل. نعم. طيب الان يعني هذا لينكدين ومكان للتوظيف، واخذنا شكل في بناء صورة لينكدين. فلينكدين هو البوابة لأنك ترسل الأشياء، يعني هو ممكن مكان جيد لأنه تصنع انطباع وغيره، بس إنك في الأخير تبغى تقدم على وظيفة يجب إنك ترسل السيرة الذاتية. نعم. أتذكر إن لينكدين كان عندهم خيار إن الظاهر إنك تحمل السيرة الذاتية الموجودة عندك. أكيد. نعم. بس سواء كان هذا الخيار أو خيار بناء سيرة ذاتية، وش شكل السيرة الذاتية المثالي؟ حلو. لأن مثلا في حلقة برضو هذه السابقة مع نايف الفيت كان يقول إن أي بعتقد إنك ضده، أحس إنك بتحب السيرة. لا أنا معاه. أوكي. أنا ضد إن يكون صورتك موجودة ويكون فيها تصاميم، ضد هذا الكلام كله. هلا في شغلة اسمها يعني مدارس كثيرة في السيرة الذاتية ولا أحد يعرف كيف يبني سيرة ذاتية ممتازة. فتفضل. لا موجودة في هلا مثلا أنا بستخدم الفورمات تبع اللي بتحكي فيه جامعة هارفارد عندها نصائح وفي عندها فورمات معين، والفورمات هو الممل يعني اللي هو بس تكست وكذا وكيف يعني نصي بحت بدون أي تصميم أو أي ألوان، وإيش الترتيب التنسيق. فأول شيء لازم يكون النبذة المهنية، بعدين إيش المهارات 10 المهمة التقنية أكثر شيء، بعدين حسب إذا أنت متخرج حديثا تبدأ بالتعليم أولا، ولكن إذا أنت عندك خبرة بتبدأ بالخبرة المهنية أولا، بعدين التعليم، بعدين إيش في أنشطة أخرى أو مهارات بشيء بسيط جدا. هذا هو الممل لازم يكون. فليش القصد؟ ليش؟ لأنه أنظمة تتبع السيرة الذاتية اللي هو ATS بيختلف من شركة لأخرى وبيفلتر بطريقة ذكاء الاصطناعي. فأنت بدك أكبر فرصة إنه توصل سيرة ذاتية منك لشخص حقيقي عشان تتفادى كل عوائق الذكاء الاصطناعي وهاي الأنظمة التتبعية. لازم تعملها بطريقة مملة من خلال المحتوى نصي فقط، لا صورة ولا تصاميم ولا ألوان. حتى معلومات الشخصية إن أنا مثلا تاريخ الميلاد، الجندر، هذا كله ما في داعي له. طيب بس هل تكون يعني في مثلا مدارس تقول يجب أنها تكون صفحة واحدة، أنا ما تزيد عن صفحة واحدة؟ طيب ماذا لو خبراتي أكثر؟ طيب وش اللي أشيله وش اللي أخليه؟ طيب. أنا شفت المقابلة صراحة وحلوة جدا مفيدة، وشفت نقطة إنه حكى لازم تكون أكثر من سيرة ذاتية. أنا أوافق بهذا الموضوع، مش لازم بس ممكن تكون سيرة ذاتية أكثر من سيرة ذاتية. كل واحدة مستهدفة للمنصب اللي أنت تبحث عنه. ممكن أبحث أنا عن مدير تسويق، أو ممكن أبحث عن مدير تسويق رقمي مثلا، وأنا عندي الخبرة للاثنين. هذه سيرة ذاتية وهذه سيرة ذاتية. هلا موضوع واحدة ولا اثنين بيجي من حقيقة إنه بحكي لك سرعة قراءة السيرة الذاتية من قبل مدير التوظيف أو مسؤول التوظيف من 7 إلى 10 ثواني. هو بتصفح حياتي كلها واستثماراتي في الأخير 7 ثواني بتصفح كده. فلازم أنت تجذبه أول شيء. فهو عشان هيك بحكي لك أول نبذة المهنية لازم تركز على عدد سنوات الخبرة، يكون رقم مش كتابة، المسمى الوظيفي المستهدف تبعك، الشهادات، وبعض الإنجازات بأول نبذة مهنية. لأنه هون هو بدي يقرأ التلخيص عن كل مسيرتك. هلأ بموضوع الخبرة المهنية هون اللي بيجي المحتوى الطويل. يفضل استخدام شغلة اسمها جوجل XYZ، يعني إيش هي الإنجازات، كيف حصلت عليها، وإيش أثرها على الشركة. طيب فهاي الفورمولا إذا نكتبها من خلال سطر ونص فقط، ويفضل بس 3 إلى 5 مش أكثر. بتختصر على حالك كثير من حيث المساحة. يعني أنا بحكي تقريبا اللي 5 سنوات وأقل صفحة واحدة، يلتزم بصفحة واحدة. من 5 إلى 10 تقريبا صفحتين ملاح. هلا في القياديين وشغلات بدهم يعملوا صفحات أكثر، ما في مشكلة، بس يعني خلينا نلتزم من صفحة لصفحتين بشكل عام لمعظم الناس. طيب وش اليوم يعني في معضلة. أوكي. يعني دائما يعني
تلقى أنه الشركات تبحث عن توظيف. نعم. دائما، يعني لا توجد شركة لا أكاد أقعد في جلسة ولا في مكان ولا مع مسؤول ولا أي شخص إلا ويقول إذا تعرف فلان بالله يجيب لي، يعني ما قدرت ألقى حتى السوق، وإذا تعرف بالله وص، وهكذا. والناس كلها تبحث عن موظفين، كل الشركات، يعني ما قد شفت أحد يقول أنا مكتفي. أكيد. ومع ذلك فيه ناس ما عندهم وظائف. نعم. أوكي. وين المشكلة؟ وش أغلب مشاكل؟ أحكي لك وين المشكلة إنه أنا بتخرج من الجامعة بقدم ما حكوش معي. صحيح. غلط. طيب ما التقديم هذا غلط. النوع التواصل هذا خطأ. ما حدا ملزوم يجيب لك وظيفة، أنت لازم تسعى لهذه الوظيفة. طيب في كتير طرق وأدوات موجودة. حكينا إحنا عن طرق البحث من خلال الشركة. طب خلينا نحكي عن طرق البحث من خلال الجامعة. أنا ممكن أروح على لينكد إن، أبحث على صفحة الجامعة تبعتي، أروح على قسم الألومناي الخريجين وأبحث هناك في كتير تصنيفات. فباجي بشوف مين اللي تخرج بنفس المجال الدراسي تبعي، بشوف إيش وين اشتغلوا بأي شركات، بشوف إيش المسميات الوظيفية، بشوف إيش المسيرة المهنية تبعتهم، بتعلم منهم. وهدول أسهل الأشخاص أتواصل. مرحبا أحمد، كيفك؟ أنا وإنت متخرجين من نفس الجامعة نفس المجال، وشفت إنك أنت شغال بهاي الشركة، وهذا حلمي إني أنا أكون معكم. من خبرتك إيش تنصحني؟ أعطيني 3 نصائح كيف ممكن أوصل للمستوى تبعك. أو إيش وأتوقع 99% بيرد عليك. بالضبط. بيرد لأنك أنت دخلت له في كتير اشتراك بينك وبينه. أي يعني إذا نفس الجامعة نفس التخصص. بالضبط. فخلينا نرجع لفن البحث عن الوظيفة. إحنا حكينا إنه ممكن نصير نتواصل مع بعض موظفي الشركة ونبعث السيرة الذاتية من موظفي الشركة. هاي واحدة. الشغلة الثانية إنه معظم الفرص المهنية، هاي الفرص المهنية هي عبارة عن رزق مكتوب لك قبل ما نولد، فإحنا لازم نكون عارفين الموضوع هذا. المهم اللي علينا إحنا زيادة السعي. أوكي. هلأ هنحكي عن نقطتين. النقطة الأولى إنه مهم إني أنا أبدأ أبني علاقات. في حقيقة بحكي لك إنه الفرص المهنية لا تأتي من الحلقة المقربة بل من المعارف الجدد. يعني أصدقائك، بحكي لك أصدقائك ما بدهم إياك أنت تنمو كتير وتكبر عليهم، بدهم إياك زي ما أنت، فما عندهم يعني ما رح يحاولوا يساعدوك بشكل كبير. ولكن ممكن حدا معارف لأصدقائك ممكن هو يساعدك أكثر من أصدقائك. هاي حقيقة موجودة، دراسة سوا. طيب هاي شغلة. فمعناته أنا لازم أسوي نتوركينج وتعارف كذا. أنا لما أكون أبحث عن وظيفة معناته حان الوقت للحركة. كل فعالية أحضرها، كل ما في شغلة أروح أستمع، لأنه مجرد خطاب عابر كاجوال بيني وبين شخص في إجت فرصة موجودة، هاي لازم نحطها. شغلة تانية، خلينا نعرف الفرص. إحنا بنفكر الفرص هي عبارة عن إنه أنا رزقي مكتوب خلص هو حيجيني في منه، ولكن بحكي لك إنه الفرص مستويات. هذه اسمها الفرصة العمياء. الفرصة العمياء هي إنه أنت وين مولود، مين أهلك، حالتهم الاجتماعية، إيش علاقتك مع ربك، وإيش دعوات الحجة. هدول أنت ما بتتحكم فيهم، وهدول حيجيبوا لك الفرصة إذا مكتوب لك. طيب بس معقولة هي بس هاي الفرصة؟ بك لا، في فرصة تانية. إيش هي؟ فرصة الحركة، إنك تزيد وتروح وتقابل وتسوي وتحضر، وهذه بتزيد من فرصك. في فرصة ثالثة، فرصة الوعي، إني أنا أدرس أكثر بعد الجامعة، أروح أتخصص أكثر، أخذ شهادات أكثر في نفس المهارات. فمثلا في أكثر من تقريب يحكي لك مهارات هذا العام للمسميات الوظيفية هذه هي هيك. فمثلا مهارات الذكاء الاصطناعي، أنا لازم أكون ملم بالذكاء الاصطناعي التوليدي، كيف هي هندسة الأوامر، الشغلات هذه، مع أنه مش مطلوب مني، ولكن إذا أنا تعلمتها هذه رح تزيد فرصي بالمجال تبعي. وبعدين في عندك آخر شيء هي فرص الفرادة، إني أنا أتخصص بموضوع واحد، أحاول أشوف كيف التخصص تبعي. فاللي بالعشرينات أنا بنصحهم بفرص الحركة. ما حدا يروح يقدم على وظيفة ويستنى يطلع اسمه، ما بزبط. روح اتعرف على ناس جدد، تعرف على ناس جدد. احنا للأسف دائما ملتزمين بالحلقة الخاصة تبعتنا، هدول الأشخاص تربينا معهم، درسنا معهم، وإحنا بالكومفورت زون مش عم نطلع. بالعكس، روح اتعرف على ناس جدد من خلال فعاليات مفيدة لإلك، من خلال فعاليات ثقافية وفي مجال عملك. طيب على فترة العشرين، أنت ذكرت مقالة لفؤاد فرحان
فكان يقول إن في فترة العشرينات من عمرك إذا كنت لنفرض أنه توظف، بس حتى في فكرة البحث عن وظيفة والحركة، الحركة بتتطلب جهد ووقت يضيع يعني تفاني وتعب. فإذا كنت في فترة العشرينات تبحث عن التوازن ما بين العمل والحياة، فأنت لن تذهب بعيدا في مسارك المهني. وفي حلقة ثانية كان فيها عمرو قحطاني، فهو بعد خبرة 30 سنة 40 سنة عمل، يقول إنه أنا ما أبغى أشوفك بعد الساعة 5. ما بدك تشوف بالشغل. أنا يقول أنا ما حكون مبسوط كمدير إني أشوفك بعد الساعة 5. روح لأهلك وأصدقائك وعيش حياتك. أكيد. أي المدرستين يعني. أكيد مدرستين، ودائما نحاول ما ندخلش بالتطرف بإيدر وان، بس هي دائما في هاي البوصلة. أنت لازم وقتك يكون قيم بصحتك، بعبادتك، بعلاقتك مع أهلك وأصدقائك، وبعملك. فلازم تكون تتوازن بينهم، ما تكون واحدة أكثر من الباقي كلهم أنت مقصر فيهم واحدة أكثر شيء. فموضوع أنك أنت تترك الساعة 5، أنا بالنسبة لي الوظيفة خلص الساعة 5. هلا شوف، لنفرض أن أنت اهتمامك أنك أنت تنمو في المسيرة المهنية، خلاص أوكي، تفضل خليك بعد الساعة 5. أنت بهمك الترقية وتوصل. إذا أنت حاس إنه الشركة راح تقدر جهدك بعد الساعة 5، خلاص هذا هو اهتمامك وشكرا. بس إذا أنت اهتمامك إنه لا، أنا بدي برضو أطلع بإشي آخر لإلي، أنا بفضل خلص الساعة 5 وقف وروح استثمر زي ما حكينا بالساعتين وقتي أنا بهدول الساعتين برا بعد الساعة 5 لحالك. بس كيف ممكن تطور مهنيا وأنت فعلا تلتزم بالساعة 5؟ فلا ما تشوف إنه مهم في خصوصا في بداية عمرك إنك تحط كل استثمارك، بحيث إن يعني قد تضيع 10 سنين هذه كلها في حياتك المهنية. ممكن بالأول زي ما حكيت بالأول، ممكن عشان بدي أتعلم أنا في شغلات كتير لازم تتعلمها بالوظيفة. أول مرة بدخل مجال العمل في له ثقافات، في له سياسات، في له شغلات تقنية، فبدي أثبت حالي فيها. ممكن الجيل الجديد صار في سمعت عن الاستقالة الصامتة وسمعت عن الشغلات هذه. فالجيل الجديد قيمة الوظيفة عنده مش زي قيمة الوظيفة إحنا عندنا، شوي عنده هي قلت. فلا أنا عندي مصادر أخرى، أنا عندي أنشطة أخرى، فأنا عندي اهتمامات أخرى غير الوظيفة. يعني في الأخير هي مدارس مختلفة أكيد. والأجيال فعلا تختلف، بس في الأخير الوظيفة هي واحدة من أهم أماكن الرزق يعني. أكيد هذه لازم يروح في الوظيفة الأولى. بما نتكلم عن العشرينات وكذا، هل الوظيفة الأولى تحدد مسارك المهني للأبد؟ تترك بس بصمة قوية أعتقد من تجربة الوظيفة الأولى دائما بتحدد مسيرتك. مهم الواحد يختار يعني مش تركيز على الوظيفة، تركيز على المدير. فمهم واحد يختار المدير الصح بالأول، أو إذا هو حظه كان مدير صح بحطه بالمكان الصحيح. فأعتقد الوظيفة التركيز على المدير، مين هو مديرك الصح بالأول. وكل واحد بده يشتغل. إذا الواحد عنده مثلا خيار إنه يغير بين وظيفة وأخرى، دور على المدير أهم من أي شيء آخر. المدير اللي بخلي حياتك جنة ولا جحيم. نعم، بيعلمك، بيخليك تنمو ولا لا، ولا مثلا بحجمك وبخليك مكانك يكون عنده عقدة نقص خايف انك تاخذ مكانه يعني. فالمدير مهم جدا بهالموضوع. فهذا بالنسبة للوظيفة الأولى. بس انك تختار اصلا ما بين وظيفة بدل المدير، اصلا كيف تقدر تكتشف ان مديرك جيد؟ يعني بالفترة التجربية عندك انت. هلا مثلا طيب في ذكر مدحت عامر، والله كلها ذكريات الحين بس ان شاء الله ذاكرتي تسعفني. كان يقول اذا كان مديرك يعني جعل حياتك جحيم، لا تطلع من وظيفتك. لا تطلع من وظيفتك، المدير سيتغير. حلو. انت اذا رحت، لان المدير السيء بيمشي يوما ما، لكن انت يجب انك تحافظ على انك تحاول انك تؤدي عملك كما ينبغي. هيك كذا صح؟ يعني ممكن إذا عندك صبر. أنا بالنسبة لي وكل شخص بيختلف. أنا معيار الصحة النفسية، العامل النفسي عندي أهم من أي شيء آخر. فإذا أنا مش مرتاح بهذا المكان، أنا بعمري بحكي، بعرفش الأشخاص الآخرين بعرفش كيف،
إذا أنا مش مرتاح الآخر مش مستحيل أضلني موجود بالمكان، إذا بإيدي الصحة النفسية تبعتي. فهذا الموضوع عندي أهم. بس أنا بحكي هيك لأنه خالد عنده أسس مشروعه الريادي، أسس خدمات. أنت قاعد في مطعم صيني 4 سنين يا بالضبط. خالد. ألاباما. يعني أنت رأيت الجحيم. أي شيء بعده جيد. الله يعطيك العافية والله. فيك. آخر حاجة ودي أعرفها، وأنت الآن موظف، مديرك جيد، حياتك حلوة، جالس تسوي الشيء اللي أنت تبغاه، صفحتك على لينكدين رائعة. عليك. أوكي. حتكون نشط على لينكدين؟ بحاول أبشر. أوكي. يعني وأنت في الوظيفة نفسها، هل التطور المهني حقك يجب أن ينتهي بأنك تكون مدير؟ متى تطلب ترقية؟ كيف تتعامل هذه التعاملات، الأشياء اللي وأنت داخل الوظيفة؟ كيف الواحد يتعامل معها بشكل مهني؟ تسألني أسئلة صعبة صراحة. بالنسبة للترقية يعني حسب الشركة. يعني في عندنا شركات ماشية عن أنظمة عالمية، وفي شركات ماشية بطريقة تقليدية. يعني بدك تشوف إيش السياسة تبعت الشركة، مثلا متى بتقدر أو مثلا تجوز الترقية لإلك. بس أعتقد كل واحد فينا كموظف لازم يحط سنة خطة. مثلا أنا من هون ل5 سنين مثلا لازم أكون مثلا مدير ولا ليدر ولا كذا معين، يحطها بينه وبين نفسه. وإذا ما وصلها يعيد تفكير الخطة، أن أنا من المكان الصحيح. هل في عندهم مثلا في بعض الشركات اشتغلت فيها، شركة رائعة جدا ممتازة كل، ولكن ما عندهم تخطيط استراتيجي للمسيرة المهنية للموظفين. فتلاقي الموظف هو بنفس المسمى الوظيفي لمدة سنوات طويلة جدا وما في نمو إلا زمرة معينة مثلا. فهاي خطر كبير. لازم تحكي أنا لازم أفكر لي على صلاحيات أخرى. أعتقد كل موظف لازم يكون عارف إيش بده يصير بعد كم سنة، وإذا ما وصل لهاي الشغلة لازم يشوف إيش الخيارات الأخرى بشركة أخرى أو بطريقة أخرى. النمو الوظيفي على الراتب أهم ولا حسب الشخص؟ المسمى الوظيفي حسب الشخص. في ناس مثلا بيحكوا لك أنا بهمني البنفتس، الفوائد تبعت الشركة. ناس بيقول لك لا أنا بدي الراتب، ناس بيقول لك لا أنا بدي المسمى. فهذا شيء شخصي لكل موظف يعني. الله يعطيك العافية. يعافيك. شكرا جزيلا. هل في ترقية المفترض أني أرفضها؟ أرفضها لأنها ممكن تكون تحملني مسؤوليات أنا ما أقدر عليها. والله شوفوا أنا مش HR، بس حاول أجاوب على هذا الموضوع. يعني ما راح أعرف أجاوب على هذا السؤال. مش HR. هل صرت في موقف زي كذا؟ في أنا لا، بالعكس أنا الترقيات اللي قدمت لك لا. أحكي لك شغلة. وش اللي أنت تخاف منه من الترقية؟ أنت تحطني في مكان يكون أعلى منك، أعلى مني، بعدين أصير أفشل فيه، بعدين تطردني. لا من البداية ما شفتها، ما واجهت الاشي زي هيك. بس في شغلة مهمة ندير بالنا عليها، إنه لنفرض إنه في وظيفة، أنا معلش حولت سؤال لإشي تاني، وفي 10 مهارات. الرجل عنده 3 من المهارات هذول لهذه الوظيفة، المرأة عندها 6. الرجل يقدم عليها. عقلية الرجل بيقدم على هاي الوظيفة، بيحكي أكن وينجت وبدبر حالي وبظبط حالي وبتعلم وبمشي. المرأة بتحكي لا أنا ما أعتقد إني راح أقدر أوصل أقدم. فهاي مهمة جدا، إنه لازم سيدات يعرفوا إنه مش لازم تكون 100% عشان تدخل هاي الفرصة. ممكن تكونوا 50 60 70 والباقي تتعلم. هاي مهمة جدا. بمقابلة العمل في زاوية مهمة، إنه التركيز يتم على السلوكيات، وهل أنت كفؤ لتكون جزء من بيئة وثقافة الشركة ولا. فالتركيز مش على الجانب التقني، على التصرفات والسلوكيات أكثر من الجانب التقني. فعشان هيك لما أروح أنا على مقابلة عمل أركز على سلوكياتي بالمقابلة. هذه رح تعطي عني انطباع إيش على الوقت، شو لابس، كيف قاعد، في احترام، كلماته كيف بختارها. هاي مهمة جدا، التركيز على السلوكيات. طب ليش تبغاني أكون نشط على لينكدين؟ أنا بقول لك إيش أنا ضعيف على لينكدين.
أنا متابع. طيب على كل منصة عبد الرحمن جت على اي لا بس لا بس لأنه- لينكدين ما عندي، ما في فائدة مرجوة منه. فيه شو بس أنت مش شايفه. يعني ما ابغى توظف مكان ثاني يعني. ما هي شايف هذا السؤال، هذا الجواب تقليدي كتير لناس كتير مش عارفين ايش هو لينكد ان. بس احنا اليوم حكينا عن لينكد ان، كانت منصة توظيف. It's not anymore. هي ساحة رقمية غنية، انت ممكن تتواصل مع شخصيات عالمية من خلال اللينكد ان. صحيح، بس انا عرفتك عن طريق تويتر مثلا. بالنسبة هاي التغريدة اه انت عرفني ولا حد تاني؟ هاي التغريدة اكتر تغريدة انسرقت، بس بضلنا بعد سرقوها بنزلها. بس انه تويتر، لأن بس فاهمني احنا بالسعودية، ايه لان احنا بالسعودية تويتر. اه بس لينكد ان نمبر 1. السعودية فيها تقريبا 10 ملايين متوجهين على لينكد ان، في نمو تقريبا فوق 100,000 شهريا بدخل على لينكد ان من السعودية. في هجرة موجودة على السعودية على اللينكد ان، في تواجد، في نشاطات ان بناء علامة شخصية على لينكد ان فموجودة. في ناس كتير بيجوني بيحكوا لي احنا بدنا مساعدة بالحساب، لأنه أنا بدي أطمح مثلا بواحدة من المشاريع المعينة ولا كذا زي هيك. ففي فرص حتى لو أنت مش شايفها، ومش شرط تكون فرص توظيف، تعارف. مثلا بحكي للناس أنا بناء العلامة الشخصية، لما تحس إنه بدي أبدأ أبنيه هلأ عشان أعالج الموقف هذا هلأ، you're too late. فلازم تبدأ فيها قبل، تستثمر فيها على أساس راح تحتاجها في المستقبل حتى لو أنت مش عارف أنك راح تحتاجها. بس هيك أنا بحكي لك الفرص المتاحة على اللينكدين عالمية، فأنت بمنصب مهم جدا، عندك شركة حلوة وعندك قصة نجاح هائلة جدا. وأنواع التواجد القوي على لينكدين هم 3: تطوير الحساب، صناعة المحتوى، والتفاعل. احنا ما بدنا صناعة محتوى ولا بدنا تفاعل، بنطور حساب تكون أنت بجودة عالية وتقرأ، يعني خليك قارئ صامت. ترى يمكن عبد الرحمن انت ما تحتاج لينكدين. هذا اللي نقوله. اي يمكن هو ما يحتاج، يعني هو ايش يبغى من لينكدين؟ يعني عنده علامة رقمية الناس يعرفونه. ايش بس فهمت علي؟ يمكن انه مو الجمهور مستهدف من لينكدين كله. فهمت علي؟ بس مهم، يعني ممكن يجيك مثلا مستثمر بهمك، يهمه بس عادي، بس بيوصلني يعرف لي، يعني بيعرفها من برا لينكدين، يعني لانها بابليك فيجر فخلاص يعني ممكن اوكي. بس على انك انت اوريدي كرييتد السكسس على الاوفلاين. اوكي ممكن يعني. بس لان لينكدين يعني اشعر ايش اللي يجيني الشعور اللي لما ادخل لينكدين يعني اني اتوتر والله جد. اول حاجه انها يعني فيصير 99 هذا القبول، فانت لازم تقبل. احس اني لازم اقبل، لاني اذا ما قبلته اشعر اني ليش ما قبل، يعني انه مي حلوه. ما ودي اني انا اضيف احد ما يقبلني، ولا ودي اشعر بشعور انه يعني اني شايف نفسي، يعني فودي والله اقبلك. فروح ولنا يجيك بعضها سبام، يعني من ناس من الهند ما ادري يعني ما عمري شفتك يعني. فاجلس فاحاول اني اقرا. عشان كذا اقول لك ان الطلاب في طالب يعني على طول احس انه سوى قبول عشوائي، عفوا دعوات عشوائيه لانه يبغى يضيف عدد اكبر، عشان كذا انا اتجاهلها فما اقبلها. بس الثانيين فيضيع علي ساعه عشان اقبل الناس، وكل ما نزلت الصفحه تتجدد، كل ما نزلت الصفحه تتجدد، بعدين ادخل الاسبوع اللي بعده والقى نفس انا عندي 4900 تعبني يعني بندنج، بس لاني انا سكرت 30,000 فلازم اشيله واخذ سلكتيف يعني. بس يعني عادي جدا ما يهمني الموضوع. فبس فيسبب لي دوشة راس. فقلت تدري ما بدخل. بس في ناس احس انهم محترفين مثلك، يعني يبدو ان ما في احد محترف مثلك. لا ايش دعوه، لا في بالسعوديه كثير. لا في ناس ما ادري شلون رسالته توصلني على الايميل، في ناس ما توصلني على الايميل. رسالته بوصل تنبيه انه يوصلك رساله على الخاص على ايميل. ايه بس مو كلهم يوصلني، في بعضهم بس يوصلني رسالة. يمكن لحسبهم مستوياتهم، ايش مستوياتهم؟ ممكن. 1 ولا 2 يمكن يوصلك 3 لا ممكن ممكن ما ادري والله. بس الشاهد ان لينكدين احس انها منصة حلوة انك تدخلها تتفرج ناس مبسوطة فيها، حلوة الحياة. حياة حلوة فيها بالضبط. إيه لا تدخل. انا مرة شبهت اكس اذا كان قاعد بقهوة بالبلد شعبية اوكي
ولينكد ان زي كأنك قاعد بهب كذا، كأنك قاعد في كافت كذا عماير الناس تمشي فهي هاي الفرق بينهم. نعم.